اوكي دابا حنا لايف ياك. نقدروا ندخلوا حنا نشوفوا اللي يطلع واش يطلع لي نوتيفيكاسيون غادي يكون في فيسبوك. في الفيسبوك بغيتو نصيفط لكم اليوم ولا صيفط الأحسن. يسير. اوكي حنين متصلين. نايس. هو في برايفت شات. ها هو طلع لي. اوكي دابا حنا لايف ياك. السلام عليكم، مرحبا بكم ولكن في البريزونطاسيون ديال الكلوب كوديزي، الكلوب ديال لايتي فليزي. ان شاء الله غنبداو هاد البريزونطاسيون هادي. البريزونطاسيون نقسموها على 3 ديال لي بارتي. قلنا البارتي الاولى على حساب لافيش غادي تكون مخصصه لي لويا اللي غيكونوا معنا. هضرنا شويه على لي دومين اللي هما ديجا خدامين فيها، كيفاش دازت الاكسبيرينس ديالهم، كيفاش مشاو من ليزيم مشاو لهذاك لو دومين، وكيفاش شنو هما لي زيكسبيرينس اللي دازو منهم. في البارتي الثانيه ان شاء الله غنهضروا على ستركتور ديال الكلوب ديالنا، ديال كلوب كوديزي، لي سيلول اللي كاينين، لي شاف ديال هاد لي سيلول، لي دومين اللي متعلقين بها. واخر بارتي تكون ديال الريكروتمون ديال لي فورمولار اللي غادي يعمروهم لي بارتيسيبون ديال كوديزي. داكور، هي دابا نبداو مع لي لويا ديالنا نشوفوهم. الو السلام عليكم. Bonsoir tout le monde. بونسوار. كاين سفيان، سي سفيان بن خلدون اللي هو داتا انجينير متخصص في الاي اي ياك، Exactement, oui. لو دومين ديال الاي اي. كاين ايوب بيبيرا دابا كاين في فرنسا، هو دابا كونسلتون داتا اي اند اي اي ياك. وي بون هذاك سمي ديال البروفيل. وي مزيان سمي ديال البروفيل. اوكي ايوب البروفيل اكشوال مي اون ديتاي اون فا ديتاي. داكور، المهم هو يهضر بي اي. اوكي كاين معنا يوسف دنجر، هو نيت لويا ديال ليزي، يمكن واقيلا بروموسيون 2016 ولا 2018 2019 2019 ouais promotion avant corona exactement. لا بعداش بزاف. هو دابا اوكي دابا هو كاين في الدومين ديال، هو نيت داتا انجينير، كاين في الدومين ديال بيج داتا الكمبيوتين ياك. اكزاكتومون. دابا كاين معنا السي اسامه. اسامه هو لويا ديال العام فايت، دابا خدمت كان بحال فول ستاك ديفلوبر ديفلوبمون انفورماتيك. تشوفنا سيدي. ايوا دابا نبداو الانيشيتيف مع سفيان، يعطينا شويه على الاكسبيرينس ديالو على الدومين اللي خدام فيه دابا. D'accord. Ok. Donc, زعما قبل ما نبداو في mon domaine, في mon expérience professionnelle, etc. La première des choses, c'est que je veux vous féliciter, je veux encourager كاع الدراري اللي qu'ils ont intégré l'école de sciences de l'information l'ESI, حيت parce que on sait tous que après le passage ديال CNC كتجي la partie de l'affiliation كاختاروا l'école ديالنا. C'est vrai que la plupart, je pense, d'entre vous, la plupart d'entre nous, كنا باغيين des écoles بحال المحمدية بحال الحسنية بحال الانسياس و autres, mais كتجي ليزي. ولكن ce qui est sûr que غير حيت ليزي ما معروفاش ما معنيتهاش انها ما مزياناش، ماشي حيت ما كيعرفوهاش الناس ديال البريبا c'est-à-dire que c'est une mauvaise école de l'ex. Après 2 ans de l'expérience professionnelle, لقيت مع plusieurs profils مع الناس ديال l'EMI, مع الناس ديال الانسياس, مع الناس ديال الاخوين et autres. Donc différentes écoles, différents parcours. Ou franchement la formation اللي كاينه في ليزي c'est une bonne formation.
c'est meilleur que le Hassania مثلا au niveau informatique, c'est meilleur que l'ENI. L'ENSIAS peut-être pas très comparable, mais ont des génies logiciels, etc. Nous, on est plus intelligence artificielle, big data, machine learning, etc. Donc, c'est ce que je veux dire. وأنه ماشي زعما مهم. C'est pas très important زعما de ne pas faire ce qu'on souhaitait, mais المهم هو أنه فاش كنكونوا في une école, lorsqu'on est choisi في واحد البلاصة en France, on donne tout pour y réussir. Donc, pour parler, c'était une brève parenthèse, pour parler du domaine de l'intelligence artificielle. Donc, l'école, on plusieurs modules qui ont par rapport à l'intelligence artificielle. On a du machine learning, on a des algorithmes, la théorie des graphes, plusieurs autres modules qui ont daily life un profil qui va vers l'intelligence artificielle. Moi, j'ai commencé de travailler dessus lors de mon PFE. Donc, j'ai fait un PFE de la détection des intrusions informatiques à travers des j'ai lancé dans ce sens. Premièrement dans Dell, après dans l'OCP. Je pense qu'on va rebondir plus tard. Je laisse la parole les autres lauréats, on reparlera après. الو سفيان يمكن واخا تهضرنا شويه على لو دومين اللي خدام فيه انت دابا زعما البوست اللي واخد شنو كدير مثلا دونك دابا حاليا انا في لو بوست ديال داتا انجينير مع لونيفرسيتي محمد سيس بوليتكنيك UMCSB. Plus précisément dans le cadre d'une filiale de l'université qui s'appelle Atlas Cloud Services. C'est l'entreprise responsable de la gestion du data center, le plus grand data center d'Afrique, qui est basé sur Pointe d'Ingrir. Donc c'est un data center très connu avec tier 3, tier 4 pour les gens qui connaissent. C'est un très grand truc où on est une équipe data. Je fais partie de l'équipe data. Il fait 4 lauréats de l'ESI. Donc, pas du même promotion, mais 4 lauréats de l'ESI. Maintenant, en parallèle des autres profils de l'EMI, etc. Donc, notre rôle, c'est de mettre en place des algorithmes, premièrement de la sécurité du data center, notamment de la détection des intrusions, la prévention des intrusions, etc. J'ai travaillé sur plusieurs sujets, spécifiquement sur BI, à l'université. J'ai par exemple travaillé avec la CSMD, la Commission spéciale du modèle de développement. Donc, ils avaient des besoins de l'analyse des contributions des citoyens, par exemple. Ils avaient une plateforme de l'analyse des contributions, soit des citoyens qui étaient les contributions directement, soit les partis politiques qui ont des rapports d'ILHOM, soit d'autres rapports qui يمشيو يديروهم نيشان sur place بحال داكشي ديال الإحصاء يمشيو القرى كيمشيو etc. Donc tout se regroupe dans un seul point of access où notre rôle était de faire à travers des algorithmes de l'intelligence artificielle, faire de l'analyse, ressortir des inputs, ressortir des KPIs, les informations. Où c'était très réussi par rapport ils étaient agréablement surpris, si on va dire, par ce qu'on sait faire ou par la formation de l'école, surtout اللي خدمنا عليه حنايا. هذا البروجي بريسيزمون خدمنا عليه حنايا 4 ديال الناس في داك كتبان شي حاجه مزيانه بعدا ياك لا Oui, c'est le modèle. انا عطيتني مع داك Donc, si je vais ajouter un à le projet CSMT, parce que j'ai le sujet, il y avait même Ayoub Oubibi avec le plus, il avait une. Oui, j'avais une contribution. Ouais, la contribution, c'était publié, même publié.
Et la contribution, c'était plutôt sur le digital, que ça veut dire que même le modèle de développement, la vision de Maghreb, il y a une vue souveraine, le digital, il y a les actions, on dirait c'est juste au privé ou mais c'est le gouvernement qui fait le digital, qui fait le domaine. Et les I, qui intègrent les I, intègrent la première école, l'IBDAT, c'est le mouvement. Mais c'est intégrer aussi c'est le mouvement la partie la numération des documents, la partie de digitalisation, dématérialisation. C'est non pas juste la dématérialisation, c'est aussi, quand je parle digital, c'est la vision digitale, même avec Corona, mais on est plus sur un HPC qui est un des son meilleurs avec un high computer, le supercomputer sur Bingrid, c'est qui s'installe, même le data center, il est classé des son meilleurs, plus puissants supercomputers dans le monde. Les projets du gouvernement, la majorité des ministères de Big Data, c'est la tendance. Le Maroc va réussir d'abord. Normalement, le Maroc va réussir faire le field market. Donc, on s'attend à الناس ديالنا ديال ليزي يكونوا في المقدمه ديال هاد لافاك حيتاش ماشي داكشي حيتاش غادي يبان لكم مانتنون دابا دي فيليير غيبانوا في دي زيكول بحال بان داتا انجينير في ديال بان حنايا في 2019 بداو هما لا بروميير عاد دخلوا انتيغرال دونك même avec غادي يبدا يدار سبوتلايت على واحد لي فيليير اللي بداو في دي زيكول مي ساشون كو ميم واخا يكون سبوتلايت تما لافونتاج دو ليزي كو من 2016 2017 on sort des ingénieurs اللي تيخدموا في هذا الشيء des ingénieurs اللي كاينين في البي اي كاين في البيك داتا ميم des ingénieurs اللي كانوا ميم حتى لي بروفيل اللي قبل كاينين دي بروفيل اللي دازوا في لا ديجيتاليزاسيون دونك يقد ما يبانش لو ريزو دي لوريا مي لي لوريا ديال ليزي راهم كاينين وكاينين فريمون افيك بواحد لا فورس اللي راه ما توقعوهاش اللي فريمون فاش ندخلوا للمارشي فاش ندخلوا للمارشي on voit que les lauriers de l'ESI vraiment توصلوا contrairement على بزاف ديال لي لوريا ديال لي زيكول الاخرين تحط معاهم في دي سيتوياسيون que tu trouves بلي l'avantage عندك que تسيم ليزي l'avantage عندك you weren't that pampered لا في القرايه لا في هذا غادي تتحك في ليزي تقرا داكشي على حقه طريق knowledge ce serait زعما en termes de connaissances je vais pas parler en termes techniques parce que termes techniques ça va différencier كاين la différence ما بين الناس على حساب الفورماسيون ثاني من جهه لوتو فورماسيون على حساب فاش نهضروا على التكنيك سي بحال سبور براكتيس على حساب كونت بار تكنيك فونكسيونيل راه براكتيس شحال ما ديزون الا كنتي غتكودي شحال ما كوديتي اكثر شحال ما غادي يكون عندك دي زيكزامبل اكثر شحال ما غادي تسهل دي كونيسونس اكثر على دي زيرور اكثر sur des big data tu vas te trouver avec des situations différentes sur des architectures différentes sur des OS différents sur des open source cloudera كل مرة les architectures على حسب use cases ديالك tu apprends كل مرة فهمتي tu apprends donc practice تيبقى البراكتيس ديالك تما je crois la capacité les compétences ديالك ouais. Bon, je crois que je vais laisser les autres يهضروا شويه parce que غير خديت الكلمه كنا باقي عند سفيان مازال سفيان ماشي مشكل سي بون vas-y ايوب ولا سي بون وي داكوغ جو سي با الا بغا يوسف يكمل على حساب سفيان حيت هما في لا ميم ستركتور سينو جو برون لي بغيتي ما عنديش مشكل بحال نكمل لا بريزونطاسيون شنو غنزيد على شي غير لا بريزونطاسيون ديالي اوكي يوسف نقيل لوريا 2019 data engineer sur UM6P mais je travaille comme détaché sur Atlas Cloud Services. Je suis sur la même équipe avec Soufiane. On travaille sur différentes choses. على حساب les projets, على حساب
على حسب كيفاش لا كاسكيت اللي تتاخذ على البروجي مي برينسيبالمون انا جو ترافاي سور لي اركيتكتور بيج داتا والامبليمونطاسيون ديالهم les projets اللي تنخدموا عليهم ça serait je vais pas entrer du détail sur du détail puisque les projets كاملين دابا تيبداو راكم عارفين شنو كاين مي لي بروجي اللي محطوطين دابا زعما اللي غتقد تقول يا دي بروجي كلاوديرا يا دي بروجي اوبن سورس تنخدموا على دي اركيتكتور اللي زعما فريمون تلقاهم اليوز كيس لو بروميير يوز كيس بدا في 2020 fin 2020 By the way, pour rebondir sur ça, pas loin de la semaine dernière, on a mis en place un projet Cloudera avec des éléments Diallo, avec l'architecture Diallo, avec tout ça. On l'a mis en place dans nos serveurs Wikileaks. On a aussi fait des hébergements d'autres plateformes Big Data بلايص اخرين كانوا في امازون كانوا في ازور كانوا في جواي اخرين دونك هاد لو موفمون ديال البيك داتا لو موفمون ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال هاد لو موفمون كامل المغرب الى دون سو سونس و لو بيزوان ne cesse d'augmenter وكيتزاد زعما عام على عام لي جون كيخرجوا من ديك العقليه ديال اللي زعما تراديسيونيل وصافي باز دوني اس كيو ال عاديه وغرض ولا اكسل شوفوا لاش كيصلحوا لي بيك داتا كيشوفوا لاش كيصلح الاناليز ديال لي ريزو سوسيو لاش كيصلحوا بليزيور je peux citer par exemple l'influence اللي كانت même ديال اللي كنشوفوها دابا ديال لي بارتي بوليتيك في الانتخابات في العالم كامل سواء ديال دونالد ترامب سواء عندنا حنا سواء في كلشي كيكونوا ديغيغ دي زاناليز كيكونوا اللعب على السنتيمنت ماينين كيكونوا بليزيور تروك اللي في هاد الجيل ديالنا هما اللي زعما الا بغينا نقولوها زعما بواحد اللغه هما اللي طالعين الطوندونس فري هما اللي دايرين لا ديفيرونس دونك سي تو ياسر شنو غنقول من بعد هادشي je peux rien ajouter après واحد القضيه هذا بروجيكت كلاوديرا كيفاش زعما شي حاجه عندها علاقه بالكلاود ولا فازي يوسف كلاوديرا سي كوا كلاوديرا في بلاصه ما تكون عندك اكزاكتومون في بلاصه ما تكون عندك دي سيرفور تخدم دو لوبن سورس دو بيك داتا دو لوبن سورس غتمشي تاخذ هادوب بوحدو تيبقى لانستالي تدير لي ليزون تدير لي نود ديال كلشي كلاوديرا سي جاو واحد قادو واحد الاو اس ماشي او اس ديال قادو واحد لا سوليوشن بيك داتا ديالهم سي از تشري بيك داتا از سيرفيس ما تمشيش انت تانستالي تامبليمونتي تشد لا مانتونونس ايتو تاخذ واحد الباكاج اللي فيه لو تو فيه سي دي بي هذا الباكاج سي دي بي سي كان قبل اتش دي بي افيك هورتن وركس كان هورتن وركس داتا بلاتفورم دابا ولا سي دي بي كلاوديرا داتا بلاتفورم هاد كلاوديرا داتا بلاتفورم فيها بلوتو اي حاجه اللي تلقاهم اوبن سورس لي سوليوشن اوبن سورس بيك داتا اللي تلقى فيهم بزاف ديال البروبليم اون فوا تبغي تامبليمونطيهم تي تو تروف غير في الفيرسيوني تيطلعوا لك دي بروبليم كي غير ما بين الفيرسيونين سي دو اوف دي بروبليم دو اوف ما كاينش زعما تتبقى غير فيرسيون غير فيرسيون خرجت جديده ما تفاهماتش مع هاد لا فيرسيون صافي طون سيستيم تيكراشي مي كلاوديرا شنو تيدير لك هاد المانتونونس ديال الفيرسيونين المانتونونس ميم maintenant avec le CDP مشاو لواحد next level ديال تيعطيوك واحد data science experience اللي تقدر تديفلوبي فيها بيتون وي دونك pardon معنا des étudiants ديال première année qui viennent intégrer l'école كاين دي بروميير je pense que ils vont pas très comprendre ce qui est technique غير بدا يفوت ce qui est big data باختصار هو انه هنا واحد المجموعه ديال لي دوني هذوك المجموعه ديال لي دوني doivent respecter au moins 3 V في la première définition اللي كانوا اختاروا دابا ولا 5 V ولا سيتي c'est-à-dire الفوليوم والفاريتي والفيروسيتي c'est-à-dire يكونوا بزاف ويكونوا مختلفين مثلا مختلفين زعما ببساطه اما عندك تكست مع فيديو مع تصويره مع فوتو مع شي لوغ مع شي تخربيق المهم الفاريتي والفيروسيتي انهم كيتزادوا بواحد السرعه كبيره
Parce que les trois éléments, on parle du big data. Le big data, il y a plusieurs aspects pour travailler le big data. Le premier aspect, déjà les frameworks qui permettent de travailler avec du big data, les outils, les solutions software, les cartes du big data. Après, les architectures qui supportent le big data. Après, ça dépend des use cases qui fait شنو اللي تقدر تخدم مع شنو. دونك في هاد بالخصوص هاد البيك داتا ديجا هي واحد الفيليا وحدها، يعني ديجا تخصص اللي كيمشيو ليه الناس كيختاروه من بعد. Déjà, le big data, c'est un, je peux dire que tout est complémentaire. Si tu veux faire un algorithme machine learning, deep learning, une analyse d'intelligence artificielle, إلا كنتي بغيتي دير مثلا سنتيمات مايلين على تويتر، هذا مثلا اكزومبل معروف عادي. عندك واحد لابارتي ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال وديال الديب ليرنين اكسيتيرا، ولكن فين في ان كونتكست ابليكي لواحد اللعيبه ديال البيك داتا اللي هي تويتر اللي كتحترم هاد لي 3 في. دونك tu dois savoir du big data باش تخدم مع في هذا الكونتكست، et tu dois savoir faire du machine learning, de l'intelligence artificielle pour faire tes analyses, etc. Donc c'est un package. فهمتي؟ دونك فاش كنقولوا شي واحد يتخصص في شي حاجه راه ضروري يكون عنده دي زانفورماسيون في تو لي زوتر تروك اللي حيت سيت ان ايكوسيستيم. حيتاش ميم اون بارلون زعما دو بيك داتا از ا فيلد، راه فاش تتخصص غتخصص زعما ابخي في لو مارشي ما غادي ما كاينش شي حاجه سميتها بيك داتا. غتلقى في الفيلد ديال البيك داتا هي واحد البيك داتا انجينير اللي تيدير ديفلوبمون سيغ كيف ما قال سفيان، ديفلوبمون اللي تيدير واحد بيك داتا ديفلوبر اللي تيدير ديفلوبمون في واحد لو كونتكست بيك داتا، واحد البيك داتا اركيتكت اللي تيدير غير لي زاركتيكتور، واحد بيك داتا سيستم غير امبليمنتيشن تيدير غير لامبليمونطاسيون. راه مثلا فاش نهضروا على لو سوجي بيك داتا هو سي جوست اون ديفينيسيون، مي كيفاش سي لانتراكسيون لا كاسكيت اللي غادي تلعب في داك لو بروجي بيك داتا اللي سافا شونجي واللي سافا غادي كلشي ils connaissent en big data, mais les connaissances techniques exactes اللي ça change. بحال انسان اللي big data architect il est plus doué في les architectures، تعرف غادي يقول لك اوكي غادي يهضر معاك côté système, côté infra, côté après avec du côté big data غادي يقول لك les architectures il y a du big data. وغادي بحال هكا ديفلوبر غادي يهضر معاك ديفلوبمون سكالا بيتون هكا. جو بونس كو حنا الناس ديال لي زيت حنا نهضروا بزاف اكزاكتومون كيف لكم فهادشي باش كيكون الوقت محدود. جو بونس كون دوا ليسي سي او بي بي D'accord, Anna, de mon côté, lauréat de 2016, la deuxième promotion du cycle d'ingénieur. Je peux dire que bon, la première promotion en 2016, donc c'est أول سنة تخرجوا فيها les ingénieurs ديال DESI, c'était en 2016. Du coup, نقدروا نقولوا باللي حتى حنا première promotion كانت à peu près واحد une quarantaine ديال les ingénieurs وحنا كنا تقريبا شي 70 ingénieurs. Du coup خرجنا كاملين في même année, même juillet 2016 خرجنا كاملين. Par la suite, donc j'ai travaillé sur des projets depuis كنت intégré واحد sujet doctoral اللي malheureusement ما كملتوش vu que bon il y avait des avantages et des inconvénients. J'ai travaillé sur des projets à la fois film la BI, film le TL, film de reporting, film des parties cloud sur Azure, film donc plusieurs sujets. Je sais pas les étudiants actuels les واش يقدروا يعرفوهم كاملين, mais avec le temps زعما يقدروا يتفورماو فيهم على حساب كل واحد شنو فين بغا يتفوكاليزا. Après جيت لفرنسا, j'ai intégré plusieurs فلو كنت مع une société, j'ai travaillé sur des projets. Et par la suite, j'ai intégré la SNCF. Actuellement, je travaille sur des projets de la SNCF pour le data. Et la DSI pour le data. Donc, les sujets que nous travaillons, surtout le suivi des passagers. Parce que tu as un service les clients, c'est qu'on a des informations, la fréquentation des trains ou des gares.
Du coup, باش نديرو des prévisions على les services à présenter, il faut avoir des données. وهاد des données pour les récupérer, c'est de l'intelligence artificielle اللي كنقدروا نعرفوا شحال ديال لي باساجير كانوا. اون دور ديال لي تيكي اللي تباعوا كيكونوا دي ماشين انتيغري في التران اللي كيكونطيو لي مونتي ديال الناس ولي ديسونت في شاكا. اي دوكو هاد لي موديل هادو اللي ديفلوباو لو رول ديالهم ديال انهم شاك جور كي ريكوبيري لي زانفورماسيون وكيصيفطوهم بون اون بو دير اون طون ريال sont centralisés par l'application centralisés par la suite d'une manière quotidienne qui تصيفطوا في des fichiers qu'on reçoit. هاد لي فيشي هذا لو رول ديالنا هو انهم نانتيغريهم في نوتر اتش دي بون اتش دي هو لا بلاتفورم بيغ داتا ديال لايسنس اف سي تابعه لازور اي باراسوت هنا فين كنخدموا تو سكي بيغ داتا دونك سي بور سا كو جي دي انه البروفيل اللي في على فوا كونسلتون بي اي انتيليجنس ارتيفيسيال سي ان بو فيها بزاف ديال لي بارتي دونك كما قال يوسف على فوا كنشوفوا دي بروجي اللي فيهم لانتيليجنس ارتيفيسيال لا بي اي parfois développement donc كلشي مجموع تقريبا في une plateforme. Après ملي كنديروا l'intégration de données كنديروا la partie préparation à travers des calculs des indicateurs qu'on peut calculer وهادشي نقدروا نديروا par exemple حنا كنديروا في ايف après à plusieurs solutions تقدر بهم التريتمون ديالك. Et la partie اللي كتهم surtout les décideurs هو la partie reporting bon يشوفوا la visualisation ديال les données ديالهم. Donc pour nous, on crée des rapports avec Power BI vu que l'environnement d'Elna est Microsoft. Donc on a opté pour Power BI. Donc on crée les solutions d'Elna qui a la partie de l'intégration des fichiers avec le data lake. Bon, pour intégrer les données et tout. Et on peut dire que l'environnement qui fait plusieurs domaines, à la fois de la BI, de la big data, de l'intelligence artificielle, etc. Ça c'est un projet parmi plusieurs projets اللي كنخدم عليهم. كاين aussi واحد البروجي ديال le calcul CO2. هذا très important pour ماشي pour la SNCF بوحدها مي كاع لي غروند ستركتور هنا في فرنسا ولا كاع في بارتو دو لو موند ولات عندهم واحد لا لوا ديال انهم خصهم يعرفوا ليميسيون ديال السي او 2 في لا كونسوماسيون ديالهم سوا ديال الانرجي تو. Et donc pour la SNCF c'est moi qui travaille là le sujet ديال le calcul CO2 à savoir soit par région c'est-à-dire toute la région شحال كونسومات soit par BU c'est-à-dire les business units اللي كنقدروا نسميوهم دي ديريكسيون دو لين ولا par ligne service par exemple واحد لا لين اللي معروفه انها فيها بزاف مثلا ديال لي فريكونطاسيون دونك automatiquement on doit voir les calculs pour chaque ligne. Après donc ça c'est tout le traitement de données, analyse de données etc. هادشي نقدر نقول pourquoi je dis ça c'est parce que انا ملي تخرجت من ليزي ماشي فورسيمون غادي نكون عارف هادشي كامل. بيان سور ليزي كتعطيك واحد لا باز ديال انك كتقرا بزاف ديال الحوايج مفرقين يعني بوليفالون. مي ليسونسيال هو انه انت تكون عندك لا كاباسيتي باش انك تقدر تافونسي في لو دومين اللي انت بغيتي فيه بغيتي مثلا تافونسي فيه تكون عارف تلقى لافورماسيون سورتو وتكون عارف انك تكون عندك سيرتو هذيك لا فولونتي باش انك تفورما مزيان باش انك تزيد افونسي ماشي تكون مثلا كان اللي كيقتنع غير داكشي اللي عطاه الاستاذ مثلا ولا دونك الواحد خصو يكون الا فوا يكون عنده واحد شويه ديال لونتوزيازم ويكون سيرتو يكون كما قال يوسف ولا سفيان قال بانه الدراري ديال لي زي فيهم الهضره مي با سولمون الهضره مزيانه كما قال الهضره il faut arriver à convaincre les clients ديالك il faut arriver à présenter هذاك الترافاي ديالك باش سينون تقدر تكون كتخدم مزيان تقدر تكون كدير واحد ليفور كبير مي سي تو ناريف با ا كونفاكر سا سخا فريمون شي حاجه اللي ريغريتابل. وكاين اوسي لي كاباسيتي اللي خاص لي زيتيديون ديال لي يكون عندهم هو كما قلت ديال انه الواحد خصو يكون محدو باقي صغير باقي جون خصو يكون كي افونسي حيت بلو تو نافونس با بلو ما كتعلمش نقدروا نقولوا صافي غتولي توصل لواحد ليطاب ديال انك تولي باغي تشد غير البوست ديالك وتبقى جالس ميم نيفو دونك بلو كتعلم بلو كتافونسي وكتبقى تطلع باغ لا سويت في لي سوجي اللي انت باغي. قضيه مهمه بزاف صراحه. قضيه مهمه بزاف ديال انك غادي كتعلم وكتزيد تطلع في الكراد مهمه بزاف في الدومين ديالنا صراحه بزاف. وي سي فري وهذا هو واحد المعادله ديال انه الواحد اللي كيتعلم بزاف مثلا باقي كيقد يكابطي باقي كيقد افونسي يتعلم يزيد حوايج جداد كتلقاه ما مسوقش لو بوست ديالو انه غدا ولا بعدو يقدر يلقى بليزيور زوف بليزيور ماشي بالضروره يكون اتاشي بهذاك لو بوست اللي بغا
باغ كونطخ الواحد اللي كيكون مثلا وصل لواحد لاج مثلا 40 ولا المهم هذا فيزيك العقل ديالو مابقاش كيكابتي بزاف كتلقاه اتاشي لذاك البوست ديالو حيت عارف انه الا مشى تضيع هذاك لوكازيون ديالو غيولي شويه ديفيسيل انه يلقى شي اوبورتونيتي اخرى ولا شي حاجه. دونك ديكو ما حدكم باقيين صغار ولا باقيين اون فاز ديال ليتود فو ميو انه الماكسيموم تعلم شنو داكشي اللي بغيتي افيكاسمون ديال ماني افيكاس ماشي تقرا بزاف مي تقرا ديال ماني افيكاس اللي تقد تكون عندك واحد الغوندمون في داكشي اللي قريتي وتقد تاكسبلوطيه بشي حاجه اللي انت باغي. بون جي با بريباري صراحه لا كونفيرونس حيت جو فولي زعما نكونوا سبونطاني بيناتنا ولا كان لي كيستيون سا سخا بلو زعما اونريجيسون و جو سي دو لا بارول الا كان دوطخ pour Sophie non c'est pas Sophie. Osama je sais de la parole Osama ouais دابا نخرج من الداتا ونشوف ديفلوبمون دابا ندوزو لدومين واحد اخر نبدل شي شويه. ديفلوبمون انفورماتيك. Hello, أسامة باوي lauréat de la promo 2021. المهم غادي تسمحوا لي حيت مره غادي نبقى ندير بحال هكا غادي نبغي نحاول شي حاجه حقيقي دارني دونك غادي نقطع الميكروفون تسمحوا لي. خذ راسك. بون انا كنخدم في الدومين ديال الديفلوبمون ويب. لونتربريز اللي كنخدم فيها تنخدموا ب بون بوست ديالي هو فول ستاك ديفلوبر دونك كنخدموا الباك اند والفرونت اند مفرقين كل واحد اون ابليكاسيون سيباري على لوطر. في الباك اند كنخدموا ببيتون افيك لو فريم ورك جانجو اي في الفرونت كنخدموا بجافا سكريبت ولي فريم ورك رياكت. بون انا ما بريباري الصراحه بزاف حاولت يكونوا كنقول من الاحسن يكونوا لي كيسيون حيت الدراري اللي غادي يكونوا انتريسي بار لو دومين غادي يكون عندهم ضروري بليزيور كيسيون على الدومين وغادي يكونوا احسن من داكشي اللي تبريباري انت اللي ديجا عارف حيت اللي كنت انت ديجا عارف شي حاجه كتقول ما كتعطيهاش قيمه اكثر من واحد اخر اللي باقي ما عارفهاش حيت يكون باقي ما عارفش يعرف شكون اللي غادي شنو هي الحاجه اللي باغي يعرفها اكثر من حاجه واحده اخرى. بون هادشي اللي بغيت نقول وقلتي بغيتي نهضروا على الورك انفايرمنت كي دايره. بون بالنسبه لي بروجي ديفلوبمون ويب الخدمه كيفاش كتكون حنا خدامين مع اون انتربريز اللي مابقاش بونس بروبليم ديال الانترنت يمكن داكور سمعنا شي ورجع أسامة is back. انا مشاو ليا كاملين مشيت غير عندكم غير انا بوحدي وي بس كنت اللي مشيت دونك انا اللي عندي الانترنت مشكل اوكي ماي باد. شنو كنت كنقول لونتربريز ديالنا كتحاول تقلب على دي بروجي عند دي زونتربريز وحدين اخرين يعني شي انتربريز اللي عندها بيزوان كنحاولوا حنايا نلقاو ليها سوليوشن سو لا فورم دون ابليكاسيون ويب او لا ابليكاسيون موبيل حتى هي عندها علاقه بالديفلوبمون ويب تقريبا حيت يمكن دوز الديفلوبمون موبيل ماشي بالضروره تكون عارف لي لونغاج بروغراماسيون موبيل. باغ اكزومبل حنا كنخدموا بالرياكت كاين واحد الليبراري واحد اخر سميتها رياكت ناتيف اللي كتخليك تخدم بلي كومبوزون ديال رياكت نيت ولكن كديفلوبي بهم دي زابليكاسيون موبيل. دونك كاين هاد لا ليزون ما بين لي دومين عندنا اولا كنلقاو شي بيزوان اللي تيكون باقي ما باينش اولا ما معروفش اولا ما فيهش بزاف ديال لي سوليوشن اللي مزيانين وكنحاولوا نديفلوبي اون سوليوشن ديالنا اللي كتكوفري كاع لي بيزوان ديال كاع الناس في داك الدومين وكنحاولوا نبداو نبيعوا ليهم ديك لا سوليوشن. هادشي اللي كنديروا نورمالمون في الدومين ديالنا. والخدمه عاديه كنخدموا بلو موديل اجيل كيكون شي تيم مجموع تنخدموا بلو موديل اجيل سيتادير في لو موديل اجيل كنقسموا لو بروجي سو فورم دي سبرينت و ان سبرينت c'est une durée entre 2 semaines et parfois un mois ou là plusieurs mois على حسب la grandeur ديال l'application الا كانت un mois I don't know. كتكون اون ايكيب كما قلنا وكل نهار كنديروا دي ميتين صغار في الديبي جورني باش كنشوفوا كل واحد شنو دار في البارح وشنو عنده غادي يدير اليوم لي تاسك اللي خاصو يخدم عليهم اليوم. الا كان عنده شي بلوكاج في شي حاجه وخاصو شي واحد اخر يعاونو كيحاول يهضر معاه هذيك الساعه باش يعاونو بالزربه. هذا الميتين كيتسمى ديلي ستاند اب ميتين بما انه ستاند اب دونك غير 15 مينوت ماكس تيكون فيه كل واحد كيدوز عنده 2 دقائق 3 دقائق وكندوزو الميتين. وفي كل سبرينت كنحاولوا نديروا شي بارتي من لابليكاسيون اللي كيكون ان ليفرابل شي بارتي من لابليكاسيون اللي نقدروا نساليوها في ديك سبرينت
واللي نقدروا ليفريوها للكليون باش يشوفها ويقدر يتيستيها ويقدر كاع يخدم بها الا كان لابليكاسيون ديجا بوبليي اون برودكسيون. خلاص هادشي كديروا اللي كولابوراسيون مثلا في جيت هاب في لي كونترول ديال لي على فيرسيون. حسب على حسب كل انتربريز ولا كل سوسيتي شنو كدير. حنا كنخدموا بازور ديفوبس الكلاود بالسوليوشن ديالهم ديال ديال ديفوبس مايكروسوفت. بالكلاود. كاينين اللي تخدموا بجيت هاب، كاينين اللي تخدموا بجيت لاب، كل واحد شنو تيدير على حسب كل واحد شنو بغى. كاين اللي كيشريو سوليوشن ديالهم انتيغري عندهم في لي سيرفر ديالهم، كل واحد شنو تيدير. بالنسبه لي زين سيلون ستيل لي لونغاج دو بروغراماسيون اللي كاين فيها كاين على حسب ما سمعت حتى دابا، كاين على حسب ما قريت كاين الجافا وكاين البيتون وكاين البي اش بي. بالنسبه للجافا سكريبت كنا دزنا عليها غير شويه. انت ديجا مشيتي لبا رياكت جي اس كتخدم بالجافا سكريبت نوت جي اس، يعني شي حاجه كندير لك فورماسيون. يس رياكت فوتو فورماسيون في ليكول كنقراو غير بيتون و بي اش بي، ولكن في ليكول ما تنقراوش كاع جانجو، دونك حتى هو اوتو فورماسيون اللي بغى يتعلم ليه. صراحه جانجو زويون، جانجو زويون شويه. جانجو ما زوينش بزاف، ولكن ملي غتدخل لي ديتاي عاد غادي يبان لك، عاد يبان لك علاش ما تيسهل زوينش. بزاف اه المهم كتولي كتشوف من الفوق بزاف، ما كتبقاش تدخل لي ديتاي تقدر ما عندكش مشكل ما ديك عندك. الساعه ما عندكش الا كانوا مشكل. دي بروجي الا كانوا دي بروجي اللي صغار دونك ماشي مشكل، الا كانوا لي بروجي كبار خاصك تمشي شي حاجه اخرى اللي بلو كاستمايزابل. بالنسبه كتخدم للونغاج شي حاجه بروغراماسيون ديال اللي بالنسبه لونغاج دو للونغاج بروغراماسيون. بروغراماسيون اللي بلو بوبولير، كاين في الفرونت كاين رياكت اولا انجولار. في جي اس ما كنظنش بوبولار بحال انجولار ولا بحال رياكت، هما اللي واقيلا شادين المارشي، هما اللي شادين المارشي في المغرب بعدا، هما اللي شادين كثر. وفي في الباك كاين بي اش بي، حنا كنخدموا بي اش بي وبيتون، ولكن كاين اللي تخدموا حتى بجافا مع الرياكت نيت اولا مع انجولار. كاين اللي كيخدموا بسي بلس بلس واقيلا ولا سي شارب، ما عقلتش واحد فيهم. هادو اللي كنعرف صراحه انايا اللي شادين المارشي، من غير هادو ما عرفتش. كتخدم روبي اون شي حاجه في الاي ريلز بي ايز. فاش الاي شنو بي قلتي؟ ايز اي بي كتكريو دي اي ايز. بي اي اللي كنكتبوا بهم لا الباك اند هذه هي الانترفاس اللي كتلي ما بين الفرونت والباك. ملي كتكون خدام في موديل اللي فيه فرونت بوحدو والباك بوحدو، كتكري دي زابي اللي كيلينكيو ما بين لي دو. دونك ضروري اي بي ايز ضروري. دونك حنا ديجا في الكلوب دايرين واحد لابارتي في البروجيكت، وحتى في الترينين دايرين واحد البارتي اللي فيها ديفلوبمون ويب في فرونت اند، ديفلوبمون ويب في الباك اند والاي بي اي، دايرين ديفلوبمون ويب عاوتاني في الهوستين، ديفلوبمون ويب عاوتاني في الداتا بيزز، يعني قسمناهم على 4 ديال لي بارتي هاد القضيه وخلاص. ديال الهوستين ولي باز دوني نورمالمون ماشي لي ديفلوبر اللي كيتكلفوا بها، تيكون اون بيرسون واحد اخر اللي نسيت انتيغراتور صراحه، نسيت لي سميه ديال البوست، زانتيغراتور شي حاجه واحده اخرى واقيلا، اللي نورمالمون هو اللي تيكريي لو سيرفور، وهو اللي تي سيتابي الباز دوني، تي سيتابي لونفيرونمون باك اند وفرونت اند اتسيتيرا، وتيكريي لي بايب لاين اللي غادي يبقاو ياخذوا الكود من فين كاين الكيس ديالهم، وتيبوبليه في السيرفر ديال تيست، السيرفر برودكسيون اتسيتيرا. دونك نشوفوا واش كاين دابا دي كيسيون. نشوف ما كنتش متبع صراحه، اوكي هما يقولوا لنا. شي واحد يقرا لنا الكيسيون. Pouvez-vous nous parler un peu sur le rôle des matières qui s'appuient principalement sur l'information et l'archivage? L'archivage. Dans la réalisation des projets qui sont purement de big data ou de AI. AI. Merci d'avance. big question. Premièrement, Big le rôle question. de validé بهم. هذه ضروري. اول حاجه اهم حاجه. ساهلين باش لا. تفاليدي. Plus sérieusement. Là, plus sérieusement, ce qui est archivage, ce qui est projet. فاش نهضروا على l'archivage, زعما même quand on parle du big data, quand on parle sur زعما du big data, je vais pas parler pur et dur archivage parce que ouais. Ça حنا دزنا من لي فهمتي. مي المايند سيت، جو بارل المايند سيت ديال الاناليز اللي غادي تاخذوا في هاد لي كور، غتلقى واحد لو بيتي مايند سيت ديال الارشيفاج، ديال انك غتولي تفكر كلاسيفيكاسيون، غتولي تفكر تقسم، غادي تولي انك تفكر انه اوكي هادي ما خاصهاش تكون مع هادي في نفس البلاصه، غادي تاخذ واحد لا ميثود. سي لارشيفاج خذوه بحال المات ديال لي بون براتيك، بحال المات ديال السانكيام، بحال شنو تيقرا فيه، لا ولا سيزيام داك الاول كاع لا لوجيك سي لا لوجيك ديال هادشي.
دونك حيتاش فيما عندك انفورماسيون هي د الارشيفاج هي واحد لا كلاسيفيكاسيون. عندك يا هادو إيكو. غادي يتجمعوا مع هادو هادو تحطهم تحطهم هادو. دابا يبقاو قراب ليك، تحطهم في ان دوسي قريب ليك اللي ما غاديش تعاود تخدم فيهم، غتستوكيو في واحد البلاصه اللي ما فاش تهضر ديال الباك حيتاش تتولي ميم دو بيك داتا زعما تتولي تهضر على دي نوسيون ديال الباك اب ديالك فين غادي يكون، شحال غادي يبقى، شنو غدير فيه، الباك اب ديال لي دوني واش غتباك اب لي دوني كاملين في بلاصه واحده في واحد داتا ليك، غتباك ابيهم مفرقين لي باز دوني مفرقين. ديبانز على لا نوسيون ميم دارشيفاج. مثلا كاينة. عندك دوني شحال غادي تخليها عندك، وشنو هاد الدوني، واش الكريتيسيتي ديالها، واش من دوني كريتيك او با، واش تبقى عندك او با كاع، شحال لا دوري، فين تخليها، واش دير لها مثلا انت هي دير لها دي ريبليكا باش تحافظ عليها اكسيتيرا. دونك هاد المايند سيت ديال الارشيفاج il est toujours là, il est toujours présent dans les backups كما قال يوسف، وحتى dans la classification en général. دونك زعما هي ما غاديش تشد ورقه والسيرو وتكتب لي تيكي كما كنقراو في لي ماتير، ولكن غير كيفاش كتفكر راه صائب. واخا بيان سي كنت كتقرا وتقدر مي سي با لي ماتير اللي كيتسناو الدراري يدخلوا لهم، سي تو طافي نورمال، ولكن كيصلح عندها فالور. Après, je sais pas واش باقيين كيقراو لي ميم ماتيير ديال الارشيفاج ولا دوكيومونطاسيون. جي في هي شي حاجه جديده، جي في هي شي حاجه جديده حتى انا جي في لينكدين هي ميم دي فيليير جداد، هي دي نوسيون جداد، هي سي دابا ديجا زادوا الفيليير ديال داتا ساينس، زادوا فيها داتا ساينس، مشات من انجينيور دو كونيسونس دو دوني مشات للداتا ساينس، بدلوا لي موديل دارشيفاج، لي موديل دي ريسورس دو لانفورماسيون، رجعوا الماشين ليرنين، بداو بلي تكنولوجي اللي كاين دابا هما اللي زادوهم في الموديل. Ouais. Après, pour la question de l'archivage, oui. Pour la question de l'archivage ou l'alaqa ديال les projets ديال big data ou l'IA, personnellement, je vois ما كاينش شي apparat اللي قال يوسف ديال mindset, mais après ما كاينش شي relation اللي بصح bon هذاك l'archivage, documentation, ou bibliothèque ولا داكشي كامل c'est un domaine à part. Bon كاين واحد بحال قلتي شويه قراب مي سا ايد با ما كاينش هذاك ماشي تقول لي زعما غادي نكون ارشيفيست وغادي نكون انجينيور بيغ داتا ولا شي حاجه. فرانشمون ما كاينش هذه، خصو يكون سيباري. دايور راه كاين ان ماستر دابا في اللي كيقريو في الارشيفاج بيغمون باردون، وي كاين واحد الماستر في اللي دابا اللي كيقراو فيه الارشيفاج. دونك جو بونس كو الا خلاوه بوغ ان ماستر هكا احسن، ولي زانجينيور ديال ليزي يكونوا هكا بيغ داتا، انتيليجنس ارتيفيسيال، نيميريك، تو سكي زعما شي حاجه اللي جو بونس راه ديال ليفولوسيون. هادشي اللي غادي فيه ليزي دابا راه ديجا كاين دي داكور، هادشي اللي ديجا بداو بها هاد العام. وي و بوغ روموندي على وي بوغ روموندي على داكشي اللي قال اسامه، هضر على لا بارتي ديال ديفلوبمون ديال الباك اند فرونت اند، سي بون سي انتريسون. وعلى لا بارتي ديال ديبلومون سيرتو هذيك لا بارتي حتى هي مهمه. الا كان شي واحد مثلا انتريسي بها بارتي ديفوبس، اكطويلمون كاين دوموند بزاف على الديفوبس، وي دوموند كبيره على الديفوبس كبيره حيت اي كاع لي بروجي دابا اكطويل ديال ديفلوبمون كيحتاجوا سيرتو الطوندونس ديال دوكر كوبرنيتيس. دونك موا جافي لوكازيون خدمت بهم واحد لا بارتي في اورانج، و سيتي زعما واحد الدومين اللي الا كان اللي خدم فيه مثلا بغى افونسي فيه راه سي تري دوموندي صراحه. دي السمانه قدام غادي يكون هو باغمي لي سوجي اللي مهمين بزاف. شو واحد الكيسيون ديف سيكوبس ديفوبس افيك لا بارتي سيكوريتي وميم ماشين لورنين حتى هو ام ال اوبس حتى هو راه ام ال اوبس حتى هو راه كافونسي دابا. دونك كاين واحد الكيسيون هنايا، كومون قال لي كومون بو سورينتي او دومين دو ديفلوبمون ويب. هذا ما سامعنيش اسامه ديروا السبوت لايت على اسامه بوحدو. الصراحه هذه الريبونس ديالها ماشي شي حاجه اللي عندها علاقه غير بالديفلوبمون ويب، حيت اي دومين بغيتي تورينتا ليه ضروري خاصك تخدم على دي بروجي بيرسونيل، ضروري خاصك دير شويه ديال الاوتو فورماسيون، ضروري تقلب بزاف ديال البلايص. الحاجه اللي نقدر نقول في الديفلوبمون ويب اللي ما نقدرش نعرف نجاوب عليها في لي زوت دومين ديال الدراري، هو انه هذه عموما ملي كتكون باغي دير شي حاجه غديرها حيت كتعجبك 90% ديال الوقت. دونك
وفي ديفلوبمون ويب كما شرحت قبيله كاينين بزاف ديال لي تكنولوجي، كاين بزاف ديال لي لونغاج، كاين بزاف ديال لي ليبراري. دونك باش تبغي تورينتا في الدومين خاصك تيستي بزاف ديال لي ليبراري، بزاف ديال لي لونغاج باش تعرف شكون اللي غادي يعجبك، شكون اللي غادي يعجبك تخدم به، شكون اللي غادي يجيك مرتاح، شكون اللي غتلقى فيه مشاكل باش تبغي تيفيتيه، شكون اللي خاصك تقلب وخاصك تفيلي كل وحده منهم، ماشي كل وحده منهم ولكن واحد دو نومبر، شي واحد العدد اللي غادي يكون كافي باش انك دير واحد ديسيزيون اللي ما يبقاش فيك الحال من بعد انك درتيها. دونك الحاجه المهمه هي انك تخدم على دي بروجي ديالك. كاينين دي بروجي في يوتيوب غير الا بغيتي اللي بغاو الدراري يقلبوا في يوتيوب، كاينين دوك لي زابليكاسيون ديال تو دو ليست، لي زابليكاسيون ديال ريزو سوسيو صغار، لي كلون ديال لي زابليكاسيون انستغرام، سوشيال لي ميديا. كلون ديال واتساب، لي كلون ديال بزاف ديال الحوايج كاينين في يوتيوب. انا غير فاش ديجا كنت كنقلب انت في الرياكت، كتلقى كاينه واحد لاشين ما عقلتش على سميتو، الا بغيتي نجبدها كتلقاه داير هادي بارتي فرونت اند 100%. تلقى داير كلون ديال الفرونت اند ديال واتساب، كلون ديال انستغرام، كلون ديال فيسبوك، كلون ديال هادي، كلون ديال هادي. عاوتاني في البارتي موبيل اللي بغيت تفوكس على الموبيل بكلون ديال. كاينين بزاف هادشي في يوتيوب اللي بغا تبارك الله. الخير موجود، الخير موجود. ديجا انت بديتي زعما بديتي بانكور في رياكت جي اس ولا بديتي في لابليكاسيون في دي لا بروجي كتبقى تبع مع لا الفيديو؟ ضروري، لا ضروري انكور، ضروري خاصك تعرف، حيت اللي ما عمرو خدم بلي كومبوننت، اللي ما عمرو خدم بالستيت، اللي ما عمرو خدم بدوك لي نوسيون اللي كاينين في رياكت ما غاديش يفهم في الاول. دونك ضروري خاصك تعرفهم باش تتعلم. واللي بغى شي كور كاين اون بيرسون ماكسيميليان كيدير دي كور في يوديمي. هذاك السيد راه تبارك الله عليه في الدومين ديال جافا سكريبت، راه طياره تبارك الله عليه. تنديروا ليها الشابه تدير ليها ديك السيد تبارك الله عليه مجد بزاف، ماشي غير في الجافا سكريبت صراحه، راه في كلشي كتلقى تقريبا في بزاف ديال الحوايج، بزاف ديفلوبمون ويب، ديفلوبمون موبيل. ما عرفتش الا كاين شي حاجه اخرى. معروف حتى شي حاجه ديال بي او ديالو راه معروفه، ديال جافا داك ليست بي السيد راه او. بزاف تبارك الله عليه. ديجا تلقاو بزاف ديال لي كور عنده. وتدخل اسمح لي سير قاطعتك. تتلقى عنده لي كور، حيت كاينين شي ناس اللي تيبغيو يخدموا على لي بروجي اكثر من انهم يتعلموا داكشي تكنيك. هو كتلقى لي كور ديالو بلوتو تكنيك، تيدير ضروري كيدير لي بروجي حيت كيشرح بلي بروجي، ولكن تيهضر بلوتو تكنيك كو غير فيزيوال ولا كو غير دي بروجي. كيدير لك البروجي كيوريك شي حاجه وتيقول لك هذه كيفاش كديرها، شنو خاصك ديرها، علاش كتصلع اتسيتيرا اتسيتيرا. كيهضر لك على التكنيك او ديتاي، بيرفورمانس اتسيتيرا. اسمح لي ومن بعد قطعتك كتبقى تقاد على حسب النيدز ديالك، على حسب من بعد البروجي اللي ديك الساعه ملي كتعرف غتبقى. التكنيك كتولي تعرف شنو دير. نشوفوا كيسيون اخرى ولا كاين شي واحد بغا يزيد شي حاجه؟ Ce que je voulais rebondir, déjà la question, c'est une bonne question en soi. Comment on peut s'orienter vers un tel domaine? الواحد مزيان dès sa première année ولا maximum sa deuxième année يكون عارف راسو واش باغي يدير. راه عنده البروغرام قدامه، عنده المدرسه شنو كتخرج، واش باغي تمشي فيغ لانتيليجنس ارتيفيسيال، باغي تمشي فيغ بيغ داتا، باغي تمشي فيغ بيور ديفلوبمون، باغي تمشي فيغ ان تروك دو ويب، شنو باغي تمشي وتفوكاليزي عليه. حيت المدرسه كتعطيك شويه من الحاجه سكي بيان، ولكن انت بور اوتو فورماسيون ما غاديش تمشي دير اوتو فورماسيون في شويه غدير اوتو فورماسيون في داكشي اللي عجبك. دونك من الاول سي بيان دو فواغ شنو كيعجبك وتمشي فيه دير بروميير اني وكتغديفلوبا فيه باش ملي تاخذ داك الدبلوم ديالك تكون ديجا عندك واحد الثقه في النفس، لانه راه دايره 3 سنين وانا كنخدم على في هذا الدومين، ماشي يلاه غادي نشوف اش ندير، ماشي كنعرف شويه بعد نقلبوا علاش نقدروا نديروا بهذا الشيء اللي قرينا ديجا تكون فورمي فيه. وحتى ميم il se peut que في الاول تكون شي حاجه مثلا في بريمير اني بان لك شي دومين عجباتك سميتو بديتي كتقلب عليه بان لك لا سي با سا سكو جو فولي فير، شوف عاوتاني في الدوزيام اني قلب على شي حاجه اخرى وفونس. المهم سي تري امبورطون دو فير دو لوتو فورماسيون، و بور فير دو لوتو فورماسيون راه اون دوا سافوار فايش غنديروها. بور ريبوندر ا سيت كيسيون نحط قدامي في اللي نقدر نخرج بهم من ليزي 1 2 3 4 انا شنو اللي عاجبني هذا، دونك غادي نفوكاليزي على هذا. الاخرين غنقراوهم ماشي جو لي زينيور كاع، ولكن اللي غنعطي فيه جدي هو هذا اللي غادي ندير فيه ان بروجي من عندي نشري فيه شي كور من يوديمي ولا كورسيرا ولا يوتيوب ولا اوتر، هو هذا الدومين هذا. سي تري امبورطون. Oui, c'est vrai. Juste pour ajouter الشيء اللي قال سفيان،
اوسي بالنسبه لي ستوديون دابا اللي باقيين كيقراو واللي اون ميم طون غادي من هنا فاش يتخرجوا يبغيو يخدموا دونك فو ميو انه يخدموا على دي بروجي بحال مثلا في ديفلوبمون ولا يخدموا على دي بروجي كونكري بحال كاين اون لين des projets بحال كاغل par exemple ils peuvent présenter leur projet و avancer au prix و après تكون عندهم expérience مزيانه فاش يبغيو مثلا يخدموا ça sera بعدا واحد ان بلوس اللي يقدروا يبريزونطيو في لي زونتروتيان ديال لو ديبي حيت ملي كيتخرجوا راه كتكون زيرو اكسبيريونس دونك il faut avoir واحد المينيموم وصا كاين هادشي وكاين اون بليس ديال لي فورماسيون كاين حتى لي سيرتيفيكاسيون دونك حنا عندهم ايتيديون كاين ديجا كنقولها وكاين دي سميتو لي سونس دو سيرتيفيكاسيون اللي كيعطيو دي زافونتاج بور لي ايتيديون مثلا واحد كيخلصوا مثلا سي با واحد 10% ولا شوف شحال يقدروا يخلصوا السيرتيفيكاسيون سا سخا ميو انه يستغلوا ما حدهم باقي ايتيديون اوسي بور هذوك لي زافونتاج اللي كيعطيو مثلا بور لي فورماسيون دونك سا سخا بيان الادريس ميل ديال ليزي عطيه مثلا هذيك ازيو كيعطيو ازيو كلاس روم تاخذ بزاف اوبن كلاس روم اوبن كلاس روم داتا كامب مثلا ما عرفتش باقي عطينا كاين في داتا كامب كاين في اجور كاين في جيت هاب راه دايرين دي كولابوراسيون غير خاصكم عندك غير الايميل ديال ليتيديون اكزاكتومون افيك ليميل ديال ليتيديون عندك الحق تدخل بليزيور خاص زعما لي زيتيديون ديال لي زي يفهموا انه لو دومين اللي حنا فيه زعما اللي تتسمعوا عليه بيج داتا بوركوا الى تري سي داتا ساينس علاش لو موند كامل تي تريندي فيه حيتاش سي با ان دومين ديال لا كلاس ما غاديش هذا لو دومين ما غاتاخدوش وسط لا كلاس غادي تاخدو زعما انك خديتي كارطونه فيها انجينيور داتا اون بيج داتا سا فو ريان دير دون لو دومين اللي غادي سا غادي تعطيك لو ستاتيو انجينيور مي اون تيرم دو زعما اون تيرم دو كونيسونس اون تيرم ديكسبيريونس اون تيرم دو ميم كونيسونس غادي تتعلم بلوس غادي تتعلم بلوس وانت تسيرفي لو ويب تسيرفي في لينكدين ولا تشيكي في كاغل دي بروجي في كاغل اللي الناس داروهم كيفاش كوداو كيفاش لي زيرور اللي طلعوا لك انت ما طلعوش ليهم غادي تتعلم بلوس وانت تكودي وانت خدام على سكي كونيسونس تيوريك باسكو لا كونيسونس تيوريك نورمالمون غادي تلقى فاش غادي تخرجوا من لي زي غتلقى بزاف الناس يهضروا غير في لا كونيسونس تيوريك لا كونيسونس تيوريك سي اتس جيفن كلشي تيعرف يقرا كلشي تيعرف يعقل كلشي تيعرف يعاود يقول داكشي اللي يعاودو زعما از تيوريكمون بارل مي تكنيكمون غادي تتعلموا بلوس زعما اون تراين انك غدير الاوتو فورماسيون غتمشي تيستي دي بروجي غادي تيستي واحد لو كود اللي يقد يخدم لك ما يخدملكش وغتبقى مقاتل مع واحد 3 سيمانات وتلقى بوين فيرغول تلقى البوين فيرغول اللي كان ناقص زعما وهادشي كامل غادي تجربوه وغادي في الاخر غادي تلقى زعما بشويه حتى تلقى حلاوته في الاول يقد ينطق ولكن بشويه تتلقى حلاوه ان فوقاش تيخرج لك ايرور اون فوا غتولي دير واحد غتكودي في واحد الحاجه بلا ما يخرجوك لي زيرور تتولي تمل اكزاكتومون واحد الحاجه اللي سي بيان بغيت غير زعما بريسيزي هذه القضيه بالنسبه لي جون ديال اللي زون انتيغري فاش مثلا حيت دون كيلكو سوا لو دومين راه غادي تبروغرامي فيه غادي تكون خصك تكتب دو كود دونك ملي غادي تكتب سي كازيمون امبوسيبل انك تكتب واحد لو كود ويخدم لك من الدقه الاولى ولا من الثانيه ولا من الثالثه غادي تكتبها المره الاولى غتخرج لك اون ايرور غتبقى تقلب غادي تبدل ليرور اللحظه اللي غادي تبدل فيها ليرور انت كتفرح كتقول داكور عطيه في ايرور اخر افونسمون يكون شي مشكل اخر افونسمون بالنسبه لك راه انجاز داكور نشوف هاد الكيسيون هادي وهاد السكيل اسمح لي في القضيه هاد السكيل ديال انك تعرف تقرا لي زيرور راه مهمه لواحد الدرجه مهمه بزاف و مشى ليا واحد لو مو شنو تنقولوا ما قالش لي مهمه بزاف لواحد الدرجه كبيره حيت كتربح بها الوقت بزاف الا كنتي كتعرف تقرا لي زيرور كيفاش ديبوغي ليرور ديالك كيفاش ديبوغي كتقول هاد ليرور يعني تولي تحفظو معاه اكسبيريونس تولي واحد الكونترول سي اندر ريتد هو المصطلح اللي كنت كنقلب عليه سكيل اندر ريتد بزاف نشوفوا هاد الكيسيون ديال العمله دابا قال لك كي سون لي لوجيسيال لي بلو يوتيليزي لي زونتربريز اون ديفلوبمون ويب نسولو كلشي على الديفلوبمون ويب
لي لوجيسيال سيتادير لي لونغاج بروغراماسيون يمكن لي فريم لونغاج ولا لي ورك. فريم وركس، يمكن لي فريم وركس. كنظن لي زونتربريز اللي شويه قدام واللي باغيين خدامين بدي ماشي صراحه قدام يعني خايبه كنعايرهم ولا شي حاجه، قدام يعني باغي خدامين بدي لونغاج بروغراماسيون اللي ستابل لواحد الدرجه كبيره بحال جافا، بحال الا جينا نهضروا على لي فريم ورك بحال اي اس بي بوان نت، جي 2 في جافا. هادو دي سوفتوير ولا دي فريم ورك اللي ستابل ومي صعيب تلقى فيهم، ما يمكنش تقريبا تلقى فيهم شي مشكله. قوه الخدمه اللي دارت فيهم وقوه لا كوميونيتي كتعاون فيهم. لا كوميونيتي كبيره بزاف. دونك لي سوسيتي اللي كيقلبوا على دي فريم ورك اللي ستابل لهذيك الدرجه كيخدموا بهاد لي لونغاج ولي فريم ورك. لي سوسيتي الجداد واللي باقيين اغلبيه ديال الناس الجداد كتلقاهم خدامين بيتون او بي اش بي او روبي اون ريلز او بي اش بي او بيتون. هادو هما اللي كاينين في لي سوسيتي الجداد ولي ستارت اب. هادشي في جافا الباك. سكريبت. في الفرونت كلشي كيخدم في الفرونت كلشي كيخدم كاينين اصلا ثلاثه اللي صراحه هما اللي توب. كاين رياكت، كاين في جي. انا كنفضل اونغلار صراحه بيرسونيلمون، في هو الصغير في الثلاثه هادو. في جافا سكريبت كاين اللي كيخدم به في الباك. جافا سكريبت كاين اللي تخدم به حتى في الباك، ولكن ما كنظنش بوبولار بحال الاخرين. كاين اللي كيخدم بنوت جي اس واكسبريس جي اس، كاين اللي كيخدم بليس جي اس حتى هو كيخدموا به في الباك، ولكن ما مشهورينش بزاف واقيلا. كاين رياكت جي اس، كاين اكسبريس جي اس React- هو كيخدم في الباك. اكسبريس في اكسبريس الباك. جي اس فري. يب. نشوفوا الكيسيون الاخر هنايا ديال الهام. اوكي. pour les concours d'accès aux entreprises, soit privées ou bien publiques, donc ils traitent quoi ou comment ils se déroulent. زعما كيفاش كيدوزوا les entretiens, les entreprises publiques ou la privée. Public, je sais pas Anna, si je peux parler des entreprises privées. Déjà, avant de... C'est un sujet des entretiens. فكرني في un autre point اللي باقي ما دويناش عليه qui est très important هنا déjà ce soir, c'est que une personne, un ingénieur, un profil fait deux côtés. fait le côté ديال القرايه والتكنيك وشنو كيعرف وشنو يقدر يخدم اكسيتيرا، وفي الكوتي ديال السوفت سكيلز هو كي داير كي كيدوي comment il arrive à vendre son idée, à vendre son profil. ونيت كان جبد ايوب au début كندوي عليها. Donc et ça c'est la partie plus importante في les entretiens. Les entretiens كتعتمد خصك تكون عارف tu dois avoir une idée على le poste ولا اللي نتايا ابليتي ليه ولا هما باغينو اكسيتيرا، وخصك تعرف تبيع راسك في هذاك البوست. وباش تعرف تبيع راسك سي تري امبورطون دو فير بارتي من دي كلوب في المدرسه باغ اكزومبل كود او اوتر، من جمعيات فير دو باراسكولير دو فير دوطر تروك تنمي راسك وي تحاول مثلا داك لو فوروم اللي كيتورغانيزا حتى هو سي تري امبورطون تلاقى مع الناس اكسيتيرا. وهادشي هو اللي غادي اكثر من انه انت عندك دي زانفورماسيون على داك، اكثر من انك انت مثلا غتعرف تخرج داكشي اللي هما باغينو اكسيتيرا. حيت زعما جو كوني دي جون لي تكنيكمون واعرين، كتعطيه بيسي ما تدويش معاه، عطيه اون ماشين خليه في حاله غيصايب لك داكشي، ولكن غتجي تدوي معاه ما غيعرفش يشرح لك ليدي ديالو، ما غيعرفش يدوي معاك بطلاقه ان تروك غتقول ليه واحد شي مصطلح ما فهموش مثلا ان تروك كي لا با كومبري ما غاديش غيبلوكي tu vois. Et ça c'est le plus important في les entretiens, c'est-à-dire que كتعرف وخصك اولا الثقه في النفس، انه كونفيونس اون سوا، انه راك عندك لو ديبلوم ديالك، انه راك قريتي 3 سنين سينو 5 سنين الا حسبنا بريبا، راك طافي دي بروجي اون باراليل، عارف راسك علاش جاي لهنا. الا كانت عندك هاد لا حتى شي كيسيون ما غاديش تقول عليها ما عرفتش ولا جو سي با، سوف سي فريمون ما كانش عندك حتى شي فكره، سينو tu peux trouver une réponse à une question. Et c'est le plus important dans l'entretien, c'est de trouver des réponses من غير كاين تكونوا تري تكنيك.
واحد القضيه، كاين شي واحد اللي لقى زعما شي بروبليم اللي حيت هو من ليزي ولا جور لي شي ديفيرونس ما بين ديبلوم ديال ليزي وديبلوم ديال شي ايكول اخرى شي بوست. Pas à ma connaissance. Pas à ma connaissance. بالنسبه للاسامه افون دابا اكطويلمون جو بونس با، مي افون كان دي زونتربريز اللي ما كيعرفوش ليزي، ما كانوش كيعرفوا ليزي، سيرتو دوك لي زونتربريز اللي كيبغيو كو دي بروفيل مثلا تكنيك ولا مثلا في الانفورماتيك ولا في الداتا ولا، حيت افون كانوا غير لي لوغيا ديال لي دومين ديال الانفورماسيون ديال الفي ديال هادشي الارشيفاج تو. دونك ملي انت كتبوستولي لهادوك لي زوفر كيقولوا شكون هاد ليكول، بحال قلتي داك اللي ما كيعرفوهاش في الاول. دونك كان واحد الترافاي، كانوا شي وحدين اش نقول لك، كان اللي يعرف كيفاش يبريزونتي ليكول، وكان اللي ما اللي باغ اكزومبل هو بحال قلتي انت كتكون عندك واحد كارت بحال قلتي ورقه بيضاء، انت شنو غدير فيها؟ يعني غتبريزونتي ليكول ديالك مزيان، راه غادي هو الوجه ديال ليكول. ما بريزونتيش ليكول مزيان غادي يقولوا راه سي كايت ديال بحال قلتي كيعموه، فهمتيني، كيشوفوا واحد الكونديدا كيقولوا صافي راه كلهم بحال بحال. دونك دوكو هذا كان واحد بحال قلتي سيف ذو حدين نقولوا. جو بونس افيك لو طون راه دابا اكطويلمون ولاو كيعرفوا ليزي ولاو افيك لي فورم حتى هما كانوا لعبوا واحد الدور كبير في لي بيريود ديال 2018 2000 كانوا وي دابا كاين واحد لابيل وديكو كتمشي الانترنت. داكور كيما قلت بانه لي فورم تاعهم داكور. دونك لي فورم تاعهم كانوا لعبوا دور، و جو بونس افيك لو طون راه ما بقاش داك لو بروبليم ديال انه هذا جاي من ليزي ولا هذا جاي من لينسيا، سوف الا كانوا دي كا بارتيكولي اللي باقيين عندهم هذيك ليدي ديال جو بونس ديال انه كيشوفوا ديسكريميناسيون ديال الاب، مي جو بونس با كو غادي تكون ديسي من القدام غادي تشوفها. في البروميير اني كانوا ما عارفينش ليكول والو، ما عارفين على ليكول والو، ولكن كنت بريزونتيت انا راسي مزيان وبريزونتيت ليكول مزيان. وهاد القضيه صراحه ما خصهاش ديزونكوراجي الدراري، حيت كاينين بعض المرات. الاكزومبل ديالي هو انه في ذاك العام كانوا جابوا معنا واحد الدري، كنا حنا جوج من ليزي، وكان واحد الدري اخر من لي ام بي تي، وذاك الدري كان كبر منا بعام وخدام معنا، وحنا كنا 3 ستاجير. وفي الاخر ديال ستاج هضروا معنا وقالوا لنا حنا الا بغيتوا تعاود تجيو العام الجاي مرحبا بكم. والدري الاخر ما عجبهمش، قالوا ليه ما هضروش معاه كاع، وقالوا لنا باللي ما عجبناش الدري كاع، لا كوتي تكنيك لا كوتي هيومان، ما عندوش ما عرفش داكشي اللي تيهضر عليه، وحتى التعامل ديالو مع الناس ما. دونك هو واحد جاي من لي ام بي تي اللي تعطي واحد القيمه عاليه، وهو ما دار والو. والدراري ديال لي زي ايكول اللي ما كانوش عارفينها حمروا ليكول ديالهم الوجه وعجبوهم وبغاو وحدين اخرين. يعني هما اللي كيهزوا العام اللي مورانا كان ماشي السميه. عام مورا عام كيجيو يشوفوك راه هاد ليكور كتخرج دراري مزيانين، حيت سي تو طافي نورمال. يلاه راه باقيين جداد جدا بارابول، باقيين جداد مقارنه مع الكول بصح. دونك مثلا واحد من لينسياس راه من 1900 وشي حاجه هو كيعرف راه لينسياس كتخرج ناس في الدومين ديال الانفورماتيك اكسيتيرا. دونك من لهنا مثلا 3 زون ما يبقاش جو بونس هذا المشكل كاع ابخي هاد لو نومبر ديال لي لوريا اللي كاين. ان شاء الله حنا غادي مزيان تلدو ان شاء الله. جو بونس كون ا با ريبوندو ديال نشوف لا كيسيون لا ميور برونش. قالك لا ميور برونش اون سو دومين. يمكن تهضر على هي البرونش اللي كتحس براسك فيها انت. غادي درنا عليها هذيك المره انا وسميتو ما كاينش شي حاجه سميتها ميور برونش. ماشي دير شي حاجه اللي واخا تكون ميور برونش الا جيتي تشوف من لا كوتي ماي جاد تمشيو لي المصطلحات انا اليوم. المهم لا ميور برونش بالنسبه لا ميور برونش سي اون كيسيون سوبجيكتيف. انت شنو باغي دير، انت الدومين اللي تعجبك. الا مشيتي لا ميور برونش دون مانيير اوبجيكتيف تقدر طيح فيك انت شي برونش اللي ما عجبكش كاع وغادي غير تعذب فيها، واخا تكون بصح فيها الفلوس اولا فيها الخدمه قليله وما كتعذبش، ولكن راه غادي تعذب حيت انت ما عجبكش. تقدر تكون دومين واحد اخر اللي فيه الخدمه بزاف كيدركوا عليك بالخدمه وميبي ما فيهش كاع حتى الفلوس بزاف، ولكن انت مرتاح عاجبك الحال وفرحان وما كتعذبش.
اكزاكتومون. هذه اون كيسيون سوبجيكتيف، ما نقدرش نجاوبوا عليها دون مانيير جينيرال. حتى لا ديفينيسيون لا ديال ميور تروك راه واش ميور تروك زعما اللي فيه فلوس بزاف ولا اللي ما فيهش الخدمه بزاف ولا اللي كتخسر حتى فيه، ولا اش كتقسم ميور؟ حتى الكيسيون فيه بزاف ديال واش اكزاكتومون واش تبغي تكودي، تبغي تدخل غير كوتي اركيتكتور، باغي تدخل غير كوتي ماناجيريال، فهمتي؟ سا ديبون عليك انت على لا بيرسوناليتي على لا بيرسوناليتي ديال الواحد اللي تيشوف شنو شوف هاد لا كيسيون ديال عبد العزيز علاوي، قال لك واش يمكن ندوزو من الداتا ساينس للسايبر سيكيورتي، واش الداتا ساينس ما عندهاش زعما ريلاسيون مع شي شويه ديال السايبر سيكيورتي. اوكي سفيان داكور. سي داتا ساينس عندها بيان سور عندها ريلاسيون مع السايبر سيكيورتي. راه اللي جيت تشوف هاد لي دومين دانفورماتيك راه كلشي عنده ريلاسيون مع كلشي. مثلا انا في دانونسي زعما في مون بي اف او بروجي فين ديتود، راه اللي خدمت عليه هو السايبر سيكيورتي مع l'intelligence artificielle dans un contexte big data, c'est-à-dire que la détection des intrusions و زعما c'est un truc purement sécurité اللي كيخدموا الناس ديال السيكوريتي والريزو. يمكن تخدموا دون فاسون جديده اللي من غير انه كتشد لي لو كتدخلهم في دي تروك اللي ديجا كي سون اللي ديجا معروفين، سوا ديال اي بي ام سوا ديال دوطخ دي سوليسيون اللي معروفين كيتريت لي لوك وكيخرجوا منهم سولون دي ريغل. هذه انتروجون، هذا مزيان، هذه ان تيب ديال نطاق بوتونسيال اكسيتيرا. يمكن كون des algorithmes ديال الماشين ليرنين ديال ليتود دو كومبورتمون ديال اون بيرسون. مثلا دخل مود باس غلط 3 ولا 4 المرات متابعين في واحد الوقت قصير، دونك راه شي حاجه سوسبي. يمكن مثلا هذا تكونيكطا من شي قنت ما هواش في واحد الوقت اللي ما هواش سي ان بو سوسبي. المهم tu peux faire plusieurs en tant que data science appliqué à la cybersécurité. كما قال ايوب راه ولا ما قلتش اسامه جونس في كاغل، راه كاين بليزيور اكزومبل ديال لابليكاسيون ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال سور لو دومين ديال السايبر سيكيورتي. الانتيليجنس ارتيفيسيال او فينال كندوي على لو دومين ديال الداتا ساينس هو واحد ce sont des techniques ou ce sont des mindset de créer des modèles qui peuvent être appliqués à plusieurs domaines, soit appliqués à la cybersécurité, soit appliqués à la finance, trading, soit appliqués à la société, médecine جديد اللي كنشوفوا، soit appliqués à حاجه اخرى دوك الروبوات اللي كيخترعوا، soit طلع فين تابليكي. هو راه بحال عندك واحد لو سافوار فير والحاجه اللي سميتو كتحطوا عليها اي دومين كنخدم به. اكزاكتومون ميم زعما في لا ميم ريبونس زعما ديال سيكوريتي داتا ساينس. شنو ما بين داتا ساينس زعما which is said في 2020 2019 حنا كنا ديك الساعه تنسمعوا the sexiest job ever data scientist. السيبر سيكوريتي لواحد جوب اللي ما عمره تيموت في ليترنيتي، فهمتي؟ دابا تسمع ديا واحد الجوب، تسمع سوك اناليست، تلقى دي سوك اناليست. سون هاد السوك اناليست، هاد لو جوب تايتل سوك اناليست سي كوا؟ ce sont des gens اللي تيفهموا في السيبرسيكوريتي مي اون باراليل سون دي داتا ساينتست. هذا هو المايند سيت، لو نوفو مايند سيت زعما جلوبال في العالم كامل. بوغ فاش تشوف لا سيبرسيكوريتي تشوف الناس كيفاش غيدوزو، كيفاش تنامبليمونطيو تو سكي نوفو دو اي في لا سيبرسيكوريتي. دونك الا مشيتي تجمعتيهم بجوج غناك الله. زعما فاش نقول لك غناك الله يعني غناك الله انك تهز من المغرب فين ما بغيتي في العالم، فهمتي؟ فين ما بغيتي، حيتاش عندك حيتاش راك تتفهمكا. Je pense que c'est très demandé. Le plus demandé دابا حاليا c'est data science مع cyber security. هذه the rarest ever, the rarest. m'a dit plusieurs personnes منهم notre DG il m'a dit que la meilleure combinaison اللي يمكن دير سي cyber security مع data science. خلاص هاد لي سوجي مازال غنهضروا فيهم من بعد، مازال غيكون عندنا دي غيونون دي تشين نايتس دي زيميسيون اللي غادي نجيبوكم فيها عاوتاني نهضروا اون ديتاي في هادشي بالنسبه للناس اللي هما انتريسي. نشوف واحد الكيسيون دابا ياك صراحه قال لك شنو هو الفيتور ديال لا جي او دي ونبخي او ماروك كذا لا جي او دي جيستيون الكترونيك دي دوكيومون. عندكم شي ايديا؟
كيفاش لا زعما حيتاش لا جي دي عاوتاني سي تري بحال فاش تهضر عاوتاني غتهضر على البيك داتا غتهضر على شنو في لا جي دي اكزاكتومون في الماروك فاش غادي تهضر على شي حويجات ديال لا جي دي تقول لامبليمونطاسيون كاينه في لا ديجيتاليزاسيون لا جي دي لا ديجيتاليزاسيون اي حاجه فيها لا ديجيتاليزاسيون فيها جي دي دونك غير لامبليمونطاسيون تيجيو دوك transformation digitale des usines, transformation digitale des entreprises, wherever it goes like that, كاين لا جي دي سو كاين في كاين لو بوزوان غيبقى لو بوزوان زعما من هنا واحد 20 عام 30 عام كاع زعما نورمالمون بهذا البيس اللي غادي فيه المغرب اونفير زعما بشحال حنايا مازال معطلين في لو مارشي على حساب لو مارشي اكستيريور ولكن جبت مي كاين دو بوتونسييل زعما ديال الجي او دي زعما دابخي مي كونيسونس سي بلوس دوموندي في بوبليك كو بريفي حيت مع لا ترانسفورماسيون ديجيتال الادارات كلشي دابا الى اون تران دو سو ديجيتاليزي وباقيين معطلين سي نقدروا نشوفوا دان بوين دو في راه باقيين شويه متخلفين معطلين مي دو نوتر بوين دو في راه سي اون اوبورتونيتي الناس اللي باغيين يمشيو في هادشي ديال الجي او دي ديجيتاليزاسيون راه طالما ميدير سي سا لوبورتونيتي زعما اللي مازال عند الدراري ديالنا ديال زعما اللي عندنا حنا في ليزي هذه هي لوبورتونيتي اللي كاينه انك اون اونتر في واحد لو دومين اللي اون انترناسيونال سي لو بوز اي tu es في ان مارشي اللي مثلا ما بغيتش نقولها ولكن اون اي 5 ans اون اريير في لو مارشي معطلين تقريبا معطلين شنو اللي لا ماشي معطلين في ما غنهضرش على شنو لي تكنيك اللي تنخدموا بهم ولا هذا مي معطلين في المارشي از ماركت از كوم ان مارشي كامل يعني لي زونتربريز اللي كاينين في المارشي حتى لي زوبورتونيتي تلقى هاد لا طونطوس اننا غادي تبقى راك مازال في البدايه ديال لافاك مازال ما غتقول زعما لا اوكي يا دي داتا ساينتيست ديجا يا دي داتا اناليست يا نو لو مارشي حنا مازال لو مارشي ماروكان مازال عنده ماشي غير النيد مازال في البدايه ديال لي بروفيل مازال خاصو لي بروفيل اكزاكتومون راه اون فوا غادي تخرج بهذا لو بروفيل لا الحاجه اللي غتكون عندك صعيبه هي لا بروميير انتيغراسيون في لو مارشي مي اون فوا tu intègres tu intègres le marché في الماروك غتبقى جالس تيجيوك دي زابيل غير من لينكدين حيتاش كاتب داتا ساينتيست في هذه البلاصه ولا داتا اناليست حيتاش يا با لو بزوان كاين والناس اللي زعما with experience جو بونس يوسف جايه بلا ما يقرا قال لك الداتا ساينس في المغرب كاينه غير في لا ريسيرش واش سي ان بروبليم حتى في لا فرنسا بالنسبه لفرنسا لا بروف هو انه كخدامين بها حنا في الشركات في لوبيراسيونيل يا با كو دا ريشيرش كندوي على لا ريشيرش واش كاينه غير في لا ريشيرش سيتادير غير في لي يونيفرسيتي يديروا فيها الناس دي دكتوراه يديروا فيها دي بيرز اكسيتيرا ما يديروش فيها في لي زونتربريز الوغ كو نو الناس دابا راه ديال لي زونتربريز راه خدامين بها زعما في لي بروجي كونكري ديالهم وفي الديلي لايف ديالهم لا بروف حنا لا فرنسا راه ماشي بيان سور هذا المشكل كاينش عندنا حتى نون با جوست زعما لا بروف حنا زعما لا بروف سي كو ميم زعما لو بروجي اللي درتي عليه سوفيا ديال سي اس ام تي سي بوغ افوار واحد لا كوميسيون اللي خارجه في واحد الوقيته صغيره ان بروجي كبير و elle fait confiance زعما اون سي حنا توجور زعما لا بيروقراطي ديالنا اون فوا تدخل تو سكي غوفرنمونتال هذيك هي تو سكي ريست لي ريستران لهادشي زعما لي ريستريكسيون اللي غتلقى ما تلقاش بريفي تلقاها مع الناس بوبليك بحال هكا مي tu trouves pas تلقى ان ميم هادشي غادف ان تيقول لك اوكي tu me fais du NLP tu me fais du text mining tu me fais le tout I trust whatever comes from that it is what it is this is science فهمتي صافي ما بقيناش ديك العقليه ما بقيناش بالعقليه ديال لا الوراق ما نعرف راه حيتاش غير صافي 2-3 ans كنا في هذه العقليه كنا مازال في هذه العقليه ديال
كاينين شي ناس اللي تيحبسوا هذا الشيء مي disons que 2019 2020 le Maroc la vision diallo c'est la vague digitale. La vision diallo même Morocco Now Dubaï il y avait بزاف talk على الديجيتال il y avait بزاف talk على الديجيتال وعلى sustainability والديجيتال زعما c'est les deux pôles اللي تيلعبوا المغرب في la vision ديالو من هنا ل 2050 donc راك المهم غير زعما واش لا كيسيون اسكو سي اون بور زعما د لا مارشي دو ترافاي واش ما كاينش لي زوبورتونيتي ابري لو بونسون ديبلوم ولا شي حاجه زعما سي سكو جو سون ا ترافير لا كيسيون با دو تو الى عندك زعما ان ديبلوم ديال ليزي افيك واحد ان مينيموم دوتو فورماسيون راه ما كاينش مشكل زعما في المارشي دو ترافاي هادي زعما ما تخافوش منها حتى الدراري اللي تيخافوا يعني مارشي دو ترافاي المغرب ما فيهش مشكل لو بروفيت ليزي ما تلقاش مشكل حتى اللي تيقول لك حتى اللي تيخاف من ان الدبلوم ديال ليزي غادي يلقى به مشكل المشكل الا كان يقدر يكون غير في الاول ملي كتكون يلاه كتقلب من مور ما كتخرج تما فين كتلقى المشكل وماشي غير انت بوحدك كاع الناس كيلقاو مشكل حيت باقي يلاه تخرجوا دونك ما عندهمش اكسبيريونس ولكن غير ملي كتاكيمولي واحد شويه ديال الاكسبيريونس تيولي الدبلوم نقدروا نقولوا بلي ما عنده ما يمكنش تقول ما عندوش قيمه حيت دوزتي 50 سنه كتقرا الدبلوم ولكن تيولي ما عندوش قيمه مقارنه مع لي زاني ديكسبيريونس اللي عندك ولي كونتريبيسيون اللي درتي في لي زونتربريز لو ديبلوم هو بحال السيروت خصك تشوفوا السيروت ديال المارشي دونبلوا كيحلوا ليك وديك الساعه الله يسر سكي فريمون زوين في ليزيك عندك واحد الساروت ملتي طاش tu te prends فهمتي راك جالس تقدر تقول اليوم انا بي شويه انا داتا اناليست شويه انا داتا انجينير داتا ساينتست بيك داتا ديفلوبر بيك داتا اركيتكت ما لقيتيش كاع دير لا جيت دير لارشيف دارت لك براسك كاع تتمشي اوني توس انفورماتيك وفي المغرب فهمتي تنقولوا غنمشي كاع زعما دارت لي ما بغيتش كاع جو بو الي زعما اي حاجه ديجيتال ما عندكش لو بروبليم كون تو سور من ليزي غتلقى راسك فريمون قاري شويه وغادي تلقى بزاف ديال الشيء علاش تو طالور جي دي كو سي بيان دو فوكاليزي على ان تروك وتمشي فيه من الاول وباش ما تلقاش مشكل ملي تخرج اكزاكتومون حيتاش وغير اون سامبل ريشيرش زعما الا عندكم الليست ديال لي زيليمون اللي عندكم ديال اللي غادي تقراو غير اون سامبل ريشيرش ديال لي نوسيون اللي فيهم غتبقى دير غير واحد لا ريشيرش غير في جوجل شد ليليمون الاولاني دير ريشيرش ليليمون الثاني غتلقى ان كل ريشيرش غتلوحك في دومين كل ريشيرش غتلقى 3 4 جوبز غير على حسب كل حاجه والواحد يعطي الوقت لراسو باش يتفرج في يوتيوب سي تري امبورطون يوتيوب الناس كتعلم الاغلبيه كتعلم من يوتيوب سينون دي كورسيرا يوديمي و اوت مي الواحد يصبر على راسو يقرا على راسو c'est-à-dire راه في القسم كيعطيو في لي بروف ils peuvent pas tout donner كيعطيوك دي نوسيون كيعطيوك سميات دوك السميات لما مشيتيش كتبتيهم انت في يوتيوب من بعد ولا كتبتيهم في شي بلاصه وقلبتي عليهم راه زعما tu vas pas en faire grand chose نقول بصراحه نشوفوا لا كيسيون دابا قال لك شنو تقدروا تقولوا لينا على ترافاي ا ديستونس ولي زوغير ديال الخدمه زعما في الخدمه ديالكم الاكسبيرينس ديالكم ترافاي ا ديستونس ولي زوغير ديال الخدمه نقدر نقول على حسب صراحه على حسب بشكل كبير في الاكسبيرينس ديالي انايا انا خدام ديستونس دابا ولكن ماشي 100% حنا خدامين ديستونس ولكن على حسب لي ميثود اجيل اللي قلت لك قبيله لي زورير ما كيتبدلوش جو بونس كو عند كاع الناس ياك بجوج بكم ما كيتبدلوش عندكم لي زورير بالنسبه للترافاي ديستونس كما قلت ماشي 100% حنا عندنا في لا ميثود اجيل في الديبي في الاخر ديال كل سبرينت كيكونوا جوج ديال لي غيونيون وحده ديال ريتروسبكتيف ديال شنو طرا في ديك السبرينت كامل وحده ديال سبرينت بلانين يعني شنو غادي نديرو في السبرينت الجاي هاد لي دو غيونيون كيكونوا في جوج ديال الايام متابعين وحده كتكون في النهار ديال الاخر ديال السبرينت اللي من قبل وحده في ديال النهار اللي سبرينت اللي من موراه
هاد لي دو جور ضروري خصنا نكونوا في الاوبيرو، خصنا نكونوا Présentiel. مجموعين كاملين. ضروري بريزونسيال، سينون المسابقه كله تنخدموا ا ديستانس. وصراحه ما كاينش شي فرق كبير ما بين ا ديستانس بالعكس ا ديستانس صراحه كينفع بزاف. زوين اكزاكتومون. كونتي واحد الانسان اللي باغي يخدم مورا بيسي ا ديستونس يعجبك، ماشي تكون باغي مي كونتي صراحه عاوتاني مزيانه. اسمح لي نقاطعك، مزيانه سايله مثلا طراك شي مشكله و نورمالمون كون كنتي باقي خدام اون بريزونسيال، طراك شي مشكله حتى جيتي تاخذ واحد نص نهار غيديوه لك من الكونجي او غيقطعوا لك من الصالير. الا كنتي خدام ا ديستونس تقدر ما تبانش كاع انك غبرتي وتخدمها في الويكاند. عندك واحد الوقت في الليل. ولا تخدمها في الليل، عندك بزاف ديال الوقت فين تريكوبيري بلا ما يعرف انك شي واحد راك ما كنتيش. صراحه كتبقى القضيه تعطيك هاد الفريدم بزاف. هاد الفريدم هذه هي اللي مهمه جدا، حيت دابا في البيرو كاين جوج حوايج، كاين واحد جوج عوامل كتجوج عليهم، كاينه الخدمه وكاين انت كاين. حيت انت كاين واخا ما عندهاش من فالور اجوتي بور لونتربريز ولا بور انت ولا بور البروجي ولا بور ريان دو تو، كاينه كتجوج عليها. تدخل مع 9 وخرج مع 12 ودخل مع الوحده وبقات الربع ولا الخمسه. الوغ كو ا ديستانسيال كديروا الديلي كما حتى حنا نترافاي في افيك لاجيل افيك دي سبرينت ودي اكسترا. باي ذا ديلي واي كيقول لك اش درتي البارح، كتقول ليه درت 1 2 3 هادشي اللي غندير اليوم، كيقول لك الله يسر. ماشي واش درتيهم مع 12 ربع ولا درتيهم مع 3 صافي درتيهم الله يسر درتيهم صافي. دونك الا عندك شي اوراق، الا عندك شي غرض تقضي، الا عندك دي تروك جاوك دي زومبيشمون كيجيو في الحياه، راه l'essentiel c'est beaucoup mieux pour les gens qui travaillent après. Pour les زعما دابا نشوفوا un autre point de vue entreprise ou employeur، كاينين الناس اللي ما كيخدموش ا ديستانس، كاينين الناس اللي بقاو في الدار ما يخدموش مليونات هذوك il leur faut du présentiel. ولكن زعما شي واحد اللي عنده واحد الضمير وخدام وكيدير لاطاش ديالو، راه جو بونس كو l'essentiel il y a aucun problème. depends on preferences. كاين دي بريفيرونس. كاين دي بريفيرونس. كاين اللي تيغيبغي يخدم في البيرو غير حيت غيتلاقى الناس. وهاد القضيه اللي قلتي مهمه بزاف، اللي بغيت نقولها صراحه لي ستاجير، حاول ما امكن ما دير ستاج ا ديستانس. علاش؟ حيت ملي كتكون كتحك مع الناس اللي خدامين في الدومين كتعلم اكثر بزاف مقارنه مع انك تكون ا ديستانس. حيت واخا بغيت تهضر مع الناس ا ديستانس باغ ميساج ولا دير معاهم دي زابيل، كاين تيبقاو يعكزوا ما تيبغيوش يهضروا معاك، تيقول هذا ستاجير راه مابقاش عليه. في البيرو ما يمكنش يدير معاك بحال هادشي بريزونسيال. من غير هادشي في البيرو بعض المرات تطلق غير ودنك تسمع نبشه جوج ثلاثه اللي فريمون تسمع دوك الحويجات اللي كاين بحال هكا تنقولوا لاصق. لا ماشي اللاصق، ما كاينش بروفيسور، تسمع اللاصق ديال الايرور الفلانيه علاش درتي لها هكا، خاصك ديما دير ليها هكا. انت جاتك هاد الحال هذيك حياتك كامله غادي تولي تشوف ديك الايرور الفلانيه غتقول ما ديما ندير بلا غندير ليها هكا. هذه غير سمعتي جوج مضاربين عليها موراك، هذه جوج فهمتي ناقشين عليها موراك. Je pense que le distanciel il commence à être bien après un certain temps que tu ouvres l'entreprise. في البدايه lors de l'intégration, lors de notamment stage, c'est mieux ديروا انك تمشي وتدوي مع الناس ودوي مثلا في لو ستاج اللي كنقولها اون جينيرال سوا بروميير دوزيام او بي اف في اي انتربريز مشيتي اسي دو بارلي او ماكسيموم دو بيرسون اللي كتعرف. مثلا انت في ان ديبارتمون كتدوي ماشي غير مع التيوتور ديالك كتعرف التيوتور والاخرين كتقول لهم صباح الخير، سير عنده دوي معاه قول له اش كندير اش بان ليك، يقدر يسولك شي اسئله بور لوي زعما اسئله عاديه تقول عنده الحق هذه بصح تمشي تقلب وانت كتستافد. المهم tu fais tes contacts، كتعرف ان هذا السيد اش كيعرف يدير الا احتاجيتي شي نهار بروفيسيونيل، كتعرف كيفاش غادا الخدمه، كيفاش هذا كيدوي مع السوبيريور ديالو، كيفاش هذا كيدوي مع صاحبه، سي با ميم شوز. زعما بريزونسيال يلاه بور انتيغري لو موند بروفيسيونيل سي تري امبورطون باش تعرف كيفاش لي غولاسيون كري بين الناس، كيفاش الهضره، كيفاش لا كومونيكاسيون ديسكوسيون بيناتهم. ان كوليك في الخدمه ما غاديش ما بحال صاحبك اللي كيقرا معاك، باش كتبقى هذيك خدمه. نورمالمون زعما غادي نكمل غنزيد غير على نيت فاش نهضروا على لا ميثود اجيل حاجه وحده الدراري كامل ديال ليزي لا ميثود اجيل قراو عليها حيت راه كاين كور، كاين جو بونس كاين كور
قرينا كنا حنايا كذا شي موديل في سيمستر 5 ولا 4. في السيمستر 5 هذا مهني اذا كتقري شي كور جيستيون دو بروجي ولا شي حاجه ما قيش هنيدا هذا مهنيده هنيدا جات من مور ما تخرجتي نتايا وقيله دونك وقيلا برينسو شونجاو لكم الميثود اجيل ماشي بميثود اجيل كور ديال ميثود اجيل بروجيكت ما مانجمنت ديال الكور اي Project بروجيكت مانجمنت وفي تنقراو فيها ميثود اجيل حنا كنا قرينا برينسو ديك الساعه ما قريناش الميثود اجيل مي بون أوكي. زعما اون باراليل زعما خاص تقدروا تقراوها قبل تقدروا ديروا هذا باش انا زعما نجيكم لاصق اخر فاش من بعد غادي تبغي تهضر غادي تسول في ديك تسول في دي زونتروتيان على الميثود اجيل غتقول اوكي راه عارف هي لا ميثود اجيل عارفها شنو هي خدمنا بها في لي بروجي ديالنا ضروري تزيدها واخا غير مع صحابك واخا غير مع صحابك واخا حاول في تقول فيها واخا تزيدها غير في ديك الساعه مهم عقل عليها واخا تزيدها غير في ديك الساعه مهم عقل عليها حيت مهم حيت ساعد بوكو هاد لا بارتي بالدغري هاد لو بوين صغير ساعد حيت لونتربريز تبغي ان الانسان يكون عارف هاد لا ميثود اجيل نورمالمون في الاول وصديك غادي تانتيغرا بالزربه في الفلو ديال ليكيب ما غاديش يحتاجوا معاك عادي يوريو كل مره اوكي غادي يجي ميتين ديال ستاند اب ميتين اوكي ستاند اب ميتين شنو خاصني ندير اوكي ريترو شنو خاصني ندير اوكي هادي شنو خاصني ندير وي ديجا انت تكون واجد ديجا تكون فاهم البروسيس ديال الخدمه ودابا اون جينيرال كل ما لونتربريز شافت بانها غادي تخسر عليك لو مينيموم دو طون بوسيبل باش تعلمك حاجه جديده كل ما غادي يبغيو يجيبوك لعندهم كل ما لقاو بلي يخسروا عليك الوقت اكثر باش تانتيغرا معاهم كل ما غادي يبغيو يبعدوا منك دونك كل ما عرفتي كل ما احسن لك صافي نحبسوا دابا كنا دايرين ساعه دابا وصلنا ساعه ونص ليزي مرحبا بكم في ليزي السكيل اللي غادي تربحوها غتربحوا واحد السكيل مهمه هي واحد الاكسبيرينس ديال واحد الكاخ ديال اللويا اللي معنا اليوم لا السكيل ديال انك تعرف ديال الهضره كثرت الهضره ماشي اتس ريل سكيل مازال غادي توصلوا ليها من بعد غادي تلقى ان لا ديفيرونس هاد الهضره غادي تلقى فيها لا ديفيرونس مع الناس غتلقاو فيها ان شاء الله ايوا ميرسي بوكو بعدا حضرتوا معنا هاد الغينيو هادي هي نورمالمون غير بريزونطاسيون ديال البدايه ديال الكلاب حنا مازال ما بديناش لي زاكتيفيتي ولا لي زيفينمون حتى لي بروجي مازال ما بديناهمش ولكن كانت بريزونطاسيون قلنا مع دي لوريام اللي زيد وصلوا لواحد النيفو اللي هو مزيان في لي دومين اللي كاينين جداد لي دومين اللي كيتخرجوا منهم الناس ديال ليزي فافتتحت لنا بريزونطاسيون اللي يعطيكم بعدا Merci beaucoup. C'était très bonne invitation. Merci pour l'invitation. مشى ايوب اولي دابا مشى ما كاينش معنا كان عنده شغل ولكن ميرسي بوكو قال قبيله بلي الى بلي كان شي امبيشمون ف anyway حنا هاد لا ريونيون غير هي خفيف ظريفه غير باش نعرفوكم وهذا مازال غادي يكون عندنا دي ريونيون اخرين كما قلت غيكونوا دي زيميسيون غادي يكونوا دي بروجي اللي غنديروا فيهم واحد ديسكوسيون معكم نتوما ان شاء الله فاش ما احتاجيتونا حنا نشوفكم مره اخرى ان شاء الله. برافو عليكم الدراري نعاونكم بون كوراج وزعما كلمه اخيره زعما باش الدراري اللي اختاروا ليزي راه فوزيت دون اون ايكول اللي مزيانه اللي كتعطي ان بون ديبلوم اللي فيها ان بون باركور اللي هو لافونيغ اللي في الماروك هذه ماشي غير هضره زعما حنا وشفنا لو موند دو طرافاي وهادشي اللي كاين هاد لي دومين اللي كتخرجوا من ليزي هما اللي كاينين والواحد زعما داكشي اللي كيعطيوه لي بروف في القسم داكشي اللي كياخذ في ليكول الى بيان كوم نوسيون ولكن ماشي هو اللي غيكون به هادوك لي نوسيون خصهم يمشي يطورهم اترافير لوتو فورماسيون اي اترافير ان باراليل سوفت سكيلز اللي غادي يكونوا في هاد لي كلوب وفي اترافير لي باراسكولير نيت ديالو باراسكولير اكسيتيرا دونك زعما جانفيت فورتمون الدراري d'intégrer soit le club s'ils sont intéressés ou d'autres clubs ils font du parascolaire والله يستر الجميع انكوراج خليتينا ما نقولوش يا سفيان شنو غايقول اللي غادي نزيد هو انه نو با جوست زعما ما بيناتكم في الكره ما قد ما يبانوش لكم لي لوريا ولكن راه
اون فوا بغيتي شي حاجه لوريال اللي قصدتيه ديال ليزي كيف ما كان راه ما صح، غاديش غادي يفوتك زعما كيف ما كان زعما غتمشي شي لوريا ديال 2015 2014 غير غادي يعرفك ديال ليزي راه ما غيفوتكش زعما انت انا صراحه عمرك ما انا باقي صراحة. نرجع لليكول، باقي نرجع لليكول صراحه، ندير معكم دي بروجي، حيت ضعنا في إن عام شاء الله، إن هنايا، شاء الله. ضعنا في عام. عرفتي داك البلان ديال ما عمرك تتوقع غادي ترجع ليها، ولكن اون فوا تمشي والله انت باش ديبلوم تكون ما باش كتكون تتوقعش ما احسن باش كتكون كتقرا كتقول لا صافي غادي نمشي، غادي ناخذ ديبلوم، ما عمري نعاود نشوف هاد ليكول هادي. حيت لا. كيعصبوك صراحه شي شويه، ولكن ملي كتسالي كتلقى باللي خليتي واحد دي كلوب اللي كانت عندك معاهم واحد لومبيونس زويونه، كنتي كتهافي فان معاهم بزاف، دراري زويونين، كتبغي ترجع. يس نقدروا نرجعوا هذه ان شاء اهم الله. حاجه انه يس هذه اهم حاجه انكم غادي غتقراو وغادي تنشطوا في ليزي غتقرا فيها وغادي تنشط مع راسك، ما غاديش شاء تبقى الله. ما غاديش تبقى هكا whatever comes it comes to everyone زعما فهمتي. اكزاكتلي. فاش تتوقع شي حاجه لافاك تدوز على كل شيء وديك لا بريسيون ديال كل شيء تحت منها تتخلي الناس تسودي، هي اللي تتخلي ان مازال لوغيا ديال 2014 اللي كان ديك الساعه تيدابز على الانجينيرين ستاتوس لا ستاتيو انجينيور مازال تيشوف لوغيا ديال 2021 وتيقول العاز لي لوغيا ديالنا هما غادي. الناس اوبيبي والناس اللي كانوا معاه اي راه حيت اوبيبي راه ميم حنايا راه كنا حنا تنقراو وتنعرفوه حتى حنايا غتلقاو هاد لي كونتاكت دي جون وما تحشموش فوالا دي جون كوم ايوب اوبيبي كوم دوطخ جون عرفناهم غير من الباراسكولير اللي كانوا معنا وزعما وكيوقفوا معاك، وحتى كما قال اي واحد من لي زي بغيتي راه يوقف معاك وما كاينش مشكل. القضيه اللي توقعت معاني انا ملي عيطت لكم على حساب لا ريونيون، كنت هضرت مع يوسف هو الاول، كنت عيط ليه قلت ليه لا عفاك عندنا واحد لا ريونيون واحد البريزونطاسيون ديال الكوديزي وبغيناك تحضر معنا. قال لي اشنو بغيتي ندير؟ قلت له بغيتك تهضر لي في واحد ربع ساعه تقريبا تموتيفي لينا الناس اللي غادي زعما ينتقاو الكلوب. قال لي صافي ثاني غاسير انا كاين. قلت له غنعيطوا عاوتاني سفيان، قال لي سفيان كاين بلا ما تهضر معاه. ومشيت هضرت مع اوبيبي حتى هو، هضرت مع انس هضرنا لا اسامه هضرت معاه غير البارح صيفط لي ميساج هكا في لينكدين، قلت ليه باسي لي واتساب قلت ليه ليفيمون هذا، قال لي صافي انا وتجمعنا اليوم حتى واحد ما غطاه، كلشي كاين كلشي موجود. ايوا كما قلت لي لويا ديال لي زيرا ديما مجموعين، ديما كاين واحد الكونتاكت بين لي بروموسيون ديال لي زي، ف اللي بغى شي واحد ما يحشمش. ولا حتى شي واحد فري تقد كورونا كراشات هاد لو كونتاكت، ولكن زعما راه في لينكدين غادي تسيزي غير لي زي، غتقلب على الناس ديالها، راه تو فا تروفي الناس راه ما شاء الله، راه فريمون حتى انا زعما حتى حنايا فاش تشوفهم دي فوا تقول ما شاء الله واش سي دو لا فيريتي ولا لا. فري كاين بزاف ديال لي بوست زوينين اللي واخدينهم غير الناس ديال لي زي، برافو عليهم. فنحبسوا دابا ندوزو للارتي الثانيه. ميرسي بوكو. بالنسبه لاسامه ماشي مو نعم اسامه ما عطاناش شي مو، ما بقى لي ما نقول صراحه، الدراري بجوجهم صافي قالوا كاع داكشي اللي خاص يتقال. غادي نقول ميرسي لكاع الناس اللي تيقولوا ميرسي دابا في الشات، وجود لاك ليكم كاملين صراحه. ما غادي تستريسي، وضروري غادي يكونوا لي بروجي بزاف، غادي تكون الخدمه بزاف، لي زيكزام غادي يتجمعوا عليكم، ولكن كما قال يوسف، راه ملي كتجي الموجه على كل شيء كتنقص القوه ديالها، وكيتعاونوا الدراري بيناتهم وكيدوزوها كيفوتوها. تولي تاخذ منها اكثر، تولي موتور ماشي شي حاجه اللي غتهرس، وتبقى من بعد غير داك المتعه اللي استمتعتي مع الدراري، وديك داك الوقت اللي دوزتي معاهم، وليتي تبقى عاقل عليه، ما كتبقاش عاقل على الستريس، وما كتبقاش عاقل على الاعصاب، وما كتبقاش عاقل على والو من داكشي الخايب اللي تري ديفيرون، اللي ماشي ما تتوقعش في اي بلاصه. بصح ما كتوقعش في اي بلاصه. كاين بلايص اللي كتلقى فيهم مشاكل اكثر من الزوين، ولكن الحمد لله ماشي في لازي. لا الحمد لله، هادشي اللي كاين. شكرا بزاف على الاستضافه ديالنا، وجود لاك. ميرسي بوكو. ان شاء الله تجي معنا شي بروجي في الكلوب. هي ضروري ان شاء الله، انا داير بالي مع الفيسبوك مع كل شيء. ايوا صافي نحبسوا دابا ندوزو للبارتي الثانيه ديال البريزونطاسيون. داكور
D'accord, ça y est. حنا نخرجوا ياك ايوا نخرجوا ميرسي بوكو. صافي نخرجوا ميرسي الله بوكو. يعاون. ميرسي افو خرجوا يا دخلوا اللايف عاوتاني حسوا لي لا كومونتير. ضروري احنا في اللايف انا شكون هنا حاضر؟ ولا اكزاكتومون. ميرسي يلا والله. نعم. صافي. الو دابا نشوفوا رشيد يزم هو الفيس بريزيدون ديال كلوب كوديزي. هو دابا غيتكلم بالبارتي الثانيه ديال البريزونطاسيون ديال السيلول اللي عندنا في الكوديزي في الكلوب، وغيت في البارتي الثالثه ديال الريكروتمون ديال لي فورمولا. غنخليو رشيد يزم دابا. رشيد. Alors, salam alaikum, مرحبا بكم. وعليكم السلام. مرحبا بكم في ليزي. Je suis Rachid Izm. Je suis en deuxième année de données et connaissances. Je suis le vice-président du club Easy, Code Easy. Et alors, d'abord, on présente لكم site ديالنا ديال الكود. Attendez, on partage l'écran. Alors, كتبان لكم l'écran. فوالا هذا هو السيت لو سيت ديال الكلوب ديالنا كود. مكون من بزاف ديال لي روبريك، كاين لي زاكتيفيتي، كاين لي بروجي، كاين ان داشبورد كنبيبليو فيه لي زاكتواليتي، لي نيوز، اي حاجه جديده على الكلوب ديالنا. دابا نعرفكم باليارشي ديال الكلوب ديالنا ياك about us. كاين ميسيو احمد برقادي البريزيدون ديالنا، انا لو فيس بريزيدون، محمد العاطي الله لو سكرتير جينيرال، مدام فاطمه الزهراء ماموني كوميونيتي مانجمنت سيل هي وانس القاسمي، سعد مباركي هي عيشة تلمساني في ترينين سيل زونترينمون، اي ميسيو زياد اخويا في بروجيكت سيلز، اي اونفان كاين ميسيو محمد وهب شاكر في السيلول ديال الجيمنج. فوالا كاين في لو سيت ديالنا اوسي كاين لي ريزو سوسيو فيسبوك تويتر انستغرام ديسكورد جيت هاب، كاين ريبوزيتوري ديالنا في جيت هاب اللي كنبوستيو فيه لي بروجي ديالنا واي كود درنا ولا اي بروجي خدمنا كيتبوستا فيه. لينكدين راه كاينين فيه كنبقاو نبوستيو دي بوست لي زاكتواليتي وداكشي. اي سي سا كاين لي بروجيكت دابا يلاه بدينا باقي ما درنا حتى شي بروجي، غنبقاو نبوستيو دي بروجي جداد. اي سي سا هادشي اللي كاين. دابا غنباسي لا بارول لفاطمه الزهراء ماموني وانس القاسمي في كوميونيتي مانجمنت سيل. Donc, bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Je me présente, c'est Anas Qassimi, community manager ديال le Club of Data Engineers. اليوم جيت ندوي لكم un peu على نعطيكم واحد ليدي جينيرال على لي طاش اللي كنديرو في لا سيلول ديالنا. En gros la cellule تقسمات على en 3 parties. واحد la partie ديال سميتها partie média qui est chargée de mettre en place les publications على les événements اللي كنديرو au sein du club, soit les réseaux sociaux, Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, Discord, et d'organiser des rencontres avec les médias, etc. Ok, la deuxième partie, il y a la partie technique, اللي كنديرو فيها tout ce qui est relation avec le design des posts ou le video making. Donc, وكاينه la partie ديال sponsoring اللي هي باقي جديده, qui s'intéresse, son but est de trouver des sponsors, نقلبوا على les sponsors اللي يقدروا يعاونونا financièrement باش نطلعوا des événements. Donc en gros vous allez sûrement trouver ce qui vous intéresse au sein de notre cellule. Donc c'est donc مرحبا بكم. ندوز la parole لفاطمه الزهراء ماموني.
Bonjour tout le monde. Donc, premièrement, je me présente, je m'appelle Fatima Zarmamouni, deuxième année de l'ingénieur. Donc, غادي نكمل على شنو ديال mon collègue Anas. Pour vous clarifier les choses, là, notre cellule. Donc, déjà, la cellule, que ce soit la réputation dans le club, l'OSG du club, elle assure le contact continu, non seulement avec les nouveaux étudiants, mais avec toute personne externe. La communication doit être élémentaire pour décider tout le travail d'un équipe. بالنسبه للتخوا بارتي كيما هضر عليهم انس كاينه الميديشن والسبونسورينغ لانفوغرافي ولا سكي تكنيك بالنسبه للميديشن لو فوال سور نوتر كلوب pour donner une image subliminée sur nos étudiants ingénieurs. بالنسبه لي réseaux sociaux, nous avons communiqué à la fin les liens ديالهم LinkedIn, Instagram, YouTube, Facebook. Déjà de là ils sont enregistrés sur les plateformes Facebook et YouTube. Et بالنسبه للسبونسورينغ باش نشرح شويه le concept ديالو. Si on contacte les entreprises afin de leur proposer un plus leur visibilité avantageuse, plus notre offre prend en valeur. Ce qui nous permet évidemment d'avoir un rendu encore meilleur. Et on contacte aussi donc les services RH, les ressources humaines et les autres. Merci. Merci Fatim Zahra, merci Anas. Maintenant, je passe la parole à mon ami Ziad Okhouya, le chef de cellule des projets. Bonsoir. Alors, je me présente, je m'appelle Ziad Okhouya, chef de cellule projet. Donc, au bout de cette année, on va discuter sur, ou là, on va aborder 3 grandes parties. C'est premièrement le BI. BI, on va le détailler en 2 parties. Il y a la partie de data visualization ou partie de ETL. في البارتي ديال data visualization غادي نشوفوا بلوتيل ديال باور بي اي كيفاش نقدروا حيت ديجا البي اي شنو هو لوبجيكتيف ديالو هو اننا نديروا une bonne سميتو une meilleure prise de décision. donc غادي نخدموا في des projets concernant Power BI ou ETL يعني Talent Studio, des outils de Talent Studio. ETL يعني l'extraction, transformation, load. En ce qui concerne la deuxième partie اللي هي machine learning, غادي نخدموا بدي outils بحال ريغريسيون لينيير اللي غادي نحتاجوها في هاد لي زوتي اللي باقي غتشوفوهم ديجا ان شاء الله في تريني سيل مع سعد وعائشه. كيف ما قلت غادي نشوفوا نقدروا نخدموا على بروجي ديال بريدكشن هاوس برايسز ولا نقدروا نخدموا ببروجي اخر ديال فيس ديتكشن اللي كيتخدم بهار كاسكيد اللي هو واحد الفيشيه اكس ام ال اون يوتيليزون لا بيبليوتيك اوبن سي في. دونك بريف troisièmement كاين غادي ندوزو للبارتي ديال ديفلوبمون ويب اللي غنشوفوا فيها حتى هي سميتو غنديروا دي زابليكاسيون ويب. غادي نخدموا في بارتي ديال فرونت اند والباك اند. راه ديجا لي لوريا راه سيتاو ليكم قالوا لكم كاع لي زانفورماسيون. لو نيسيسير سي ديتر بلو اكتيف اي موتيفي. ميرسي. ميرسي سي زياد. دابا غندوزو الترينين سيل مع سي سعد مباركي عيشة تلمساني. Je me présente, je suis Aïcha Tlinsani, chef de cellule d'entraînement. Alors, je suis Saad Mbarki, nous sommes tous les deux des chefs de cellule d'entraînement. Alors, ce qui concerne les cellules d'entraînement, on dit qu'on grosso modo divisé en 2. Il y a la partie là, on dit développement front-end back-end. وكاين بارتي الاخر اللي غادي تكون مختصه في الامل والداتابيز. يعني فاش غادي يكون واحد البروجي اللي ديجا كاين ديجا اون في الوقت ديال الرياليزاسيون ديال ان بروجي دوك لي زوتي اللي غادي نحتاجو كاملين اللي غادي نحتاجو نخدمو بهم غادي نديرو لهم دي سيونس ديال ترينين هنايا
باغ اكزومبل عندك الامل غادي نهضروا شويه على التنسر فلو، غادي نهضروا شويه على حساب في البي اي، غادي نتعلموا شويه الميكروسوفت باور بي اي، وغادي نديروا واحد السيونس ديال الاس كيو ال حيت غادي نحتاجوها، ولي زوتي دي زوتي اس جي بي دي اللي غادي نحتاجوهم بزاف مثلا ميكروسوفت اس كيو ال سيرفر. وعندنا هذه بالنسبه للاس كيو ال، عندنا اس كيو ال غادي يكون عندنا مونغو دي بي. بالنسبه لعائشه غتقدم لكم هنايا شنو غادي نحتاجو في الويب ديفلوبمنت. Et puis pour réaliser les projets les développement web, on a choisi de diviser la formation en 4 parties. La première partie, c'est tout ce qui a une relation avec le front-end. l'HTML, CSS, Node.js, React.js, Next.js, etc. Et puis on va essayer de voir la partie back-end et API, Flask, Apollo Server. On va voir. On a choisi 4 databases. On va essayer de les voir, aussi le hosting. Et puis on va voir quelques notions à la web scraping. ميرسي سعد، ميرسي عائشة. دابا ندوزو الكومبيتيشن سيل مع كومبيتيشنز مع مدام أمل العمراني. Bonsoir, j'espère Bonsoir que Amal. vous allez bien. Donc, je m'appelle Elamrani Amal et je suis chef de cellule de la competition cell. And basically, it will be subdivided en deux cellules. Une cellule organisationnelle et comme son nom l'indique, on va s'occuper basiquement de l'organisation des compétitions. Donc, il y a des compétitions internes. À l'interne, donc, on a et on se charge de l'inscription des gens et tout ça. Et puis, on a les compétitions qui se passent à l'externe. Et donc, on se charge des inscriptions, de la formation des équipes et and basically training. And l'autre mini-cellule, il y a le problem solving. And to make the role training together and we'll be having problems, we'll solve them, and that's how it goes. Basically, it goes in cycles and hopefully we'll do good work. D'ailleurs, on avait participé à MCBC l'année faite, on était classé 7e, on espère être meilleur encore, et puis d'autres compétitions encore à venir. J'espère que c'était pas trop long et Inch'Allah, bye bye. Merci Amal. دابا غندوزو الجيمين سيل مع ميسيو محمد وهب شاكر. غايب بريزونتي لينا السيل ديالو. Bonjour tout le monde, je me présente, Mohamed Waheb Shakir, étudiant en deuxième année cycle ingénieur. Bon, au cellule تاع الجيمين. Bon, حنا في هاد السيلول حنا هما اللي سبيسياليزي في الجيمين في ليكول، حيتاش ما كاينش كلوب واحد اخر تاع الجيمين. حنا هما اللي كان اورغانيزيو الجيمين اون جينيرال، فيديو جيمز، كومبيتيتيف جيمين بلو بريسيزامون، بحال جيمز بحال League of Legends, Valorant, Counter-Strike and PUBG. La mission تاع cellule c'est simple, c'est organiser في الأول نديرو teams ديالنا و après نديرو des compétitions internes اللي غيلعبو teams تاع l'école. مثلا في شي game بحال League of Legends غتلعب équipe ضد équipe و غيكون شي prix في الآخر. و après كاينين des compétitions externes غيكونوا مع les autres écoles ولا غيكونوا في des événements تاع الجيمين اللي كيكونوا معروفين. Et bon, هادشي اللي عندنا في السيلول ديالنا في الجيمين. ميرسي محمد وهب. كنتمناو اننا كنا على الحسن ديال الظن ديالكم. المهم اي حاجه كونتاكتيونا. الريكروتمون غيبدا، غنديرو دي فورمولير. غنخليكم دابا مع لو جينيرال سيكوريتري مسيو العاطي الله هو اللي غيصيفط لكم الفورمولير. باش غيكون. Donc bonsoir à tous, je me présente, je m'appelle
محمد العبد الله، جو سوي ان دوزيام اني سيكل انجينيور. بالنسبه للريكروتمون درنا واحد الفورميلير باش غادي نبينو للناس اللي غادي يعاونونا بانهم يديروا دي بروجي ولا يديروا تريني. ودرنا الريكروتمون حتى بالناس، هاد الريكروتمون خاص بالناس ديال دوزيام اني وتروازيام اني. ودرنا حتى واحد لابارتي بالنسبه للناس ديال بروميير اني اللي غادي يعاونونا في كوتي ديزاين وكوتي ميديا. وكاين فورميلير اخر اللي هو خاص بالناس ديال اللي غادي يبينيفيسيو من داكشي اللي كاين ديال الكلوب بصفه عامه. صافي هادشي اللي كاين. نخليك رشيد تكمل. اي سي سا. وصلنا للنهايه ديال اللايف ديالنا. كنتمنى كما قلت سابقا اننا كنا على الحسن ديال الظن ديالكم. ان شاء الله غنخدموا دي بروجيات. واحد البوان بالنسبه لهاد لي فورميل هادو غادي نصيفطوا لكم في ايميل من بعد ان شاء الله. ابخي ما يسالي هاد اللايف غنصيفطوا لكم ان شاء الله. داك ميرسي محمد. كما قلت كنتمناو نكونوا على الحسن ديال الظن ديالكم. المهم كما قلت غنخدموا دي بروجي بزاف، غنديروا دي بروبليم، غنشوفوا في بروبليم سولفين بزاف الحوايج. المهم هو في الاخر هو لوطو فورماسيون، نتفورماو بزاف حيت المدرسه كما راكم عارفين ما غاديش تعلم كلشي، وهذا الشيء ديال الداتا وديال الانفورماتيك كل نهار كيتزاد شي حاجه جديده. المهم هذا الشيء اللي كاين. شكرا على التتبع ديالكم. et au revoir.